انا دلوقتي ما عنديش طاقه مثلا ان انا اعمل حاجه توعويه او ان انا اخش على السوشيال ميديا. ما تطلبش مني ان انت لا لازم هنخش وهنعمل شير، لا انا مش قادر دلوقتي، انا ممكن اعمل حاجه، انا عايز اشتم. هاي، انا مهند نبيل، اخصائي طب نفسي، وحابب النهارده اكلمكم في التروما. طيب دي كده تبقى الحلقة الثالثة اللي هنعملها من ساعة ما الحرب بدأت أو الإبادة الجماعية بدأت أو المجزرة بدأت. ومعلش أنا هبقى بعيد في نفسي تاني، بعيد في نفس الكلام تاني، لأن ممكن يبقى في حد ما اتفرجش على أول حلقتين أو الحلقتين اللي فاتوا. حلقة كانت مع دكتور وسيم السيسي واتكلمنا فيها عن التاريخ، والحلقة الأولانية كانت مع محمد فرغلي واتكلمنا، كان من مؤسسة الجهود الخيرية، واتكلمنا عن المساعدات، ازاي نقدر نبعت حاجات مساعدات لغزة من على طريق معبر رفح. والحلقة الثالثة دي احنا الحقيقة ترددنا كتير جدا انا وكريم قبل ما نعملها، عشان اتكلمنا مع بعض بصراحة. اتكلمنا مع بعض اتنين اخوات قاعدين بنتكلم، عايزين نطلع بافكار للفترة الحالية اللي احنا فيها، افكار حلقات تقدر تفيد الناس ونقدر نفيد القضية ونقدر نساعد بأي طريقة. فلما جينا قلنا عايزين نتكلم على الحالة النفسية بتاعت الناس سواء في غزة او بره غزة كمان، يعني في كل بلاد العالم اللي بيتفرجوا وبيتأثروا على الأخبار. وبعدين الحقيقة واحنا بنتكلم دخلنا في حتة كده اللي هو يا من ما هو الناس، يعني لو ابتدينا نتكلم على ناس بره فلسطين هيقول لك انت قاعد في بيتك في تكييفك على كنبتك بتتفرج، وطالع جايب دكتور نفسي عشان يشوف ايه مشكلتك ويحلها لك. انت بتهزر ولا بتتكلم جد؟ ده كان الحديث، انا بكلمكم بكل صراحة. حقيقي ده بالظبط. ده بالظبط اللي حصل. فترددنا كتير جدا، وبعدين فكرنا ان احنا لا هنعمل كده، لان في ناس، احنا بقالنا اكتر من 24 يوم، معرفش الحلقه لما تنزل هيبقى اكتر بكتير كمان. ايوه بتاع 27 28. فالناس متاثره، الناس تعبانه، الناس عايزه تساعد، وفي ناس بتقعد تتفرج على الاخبار وهي بتعيط، في ناس متاثره، في عيال في المدارس بيحكوا لبعض اللي بيحصل. ما نعرفش حالتهم النفسيه هتبقى عامله ازاي. وفي نفس الوقت اساس بقى الحلقه كلها هي الناس اللي في غزه والاطفال اللي في غزه حاسين بايه، وايه اللي بيحصل لهم، وايه اللي هيحصل لهم بعد ما الموضوع ده، سواء ان شاء الله يا رب ينصرهم ويقويهم بعد ما الموضوع يخلص، كسبوا وخسروا، يعني بعد ما الموضوع ينتهي هيبقوا عاملين ازاي. انا اسف الانترو كانت طويله جدا، بس هي كلها عشان نرحب بالدكتور العظيم. ازيك يا دكتور مهند؟ ازيك يا باسل، عامل ايه؟ اخبارك اخبارك ايه؟ ايه؟ جود، الحمد كله لله. تمام، اخبارك انت ايه؟ منورنا جدا. ده نورك، ربنا يخليك. واوعدك ان شاء الله هنيجي تاني في حلقه كده، تبقى في وقت يبقى ريلاكس. يعني لو انا هبقى موجود غالبا مفيش حاجه هتبقى مش ريلاكس عارف قوي. انا امتى هيكون هو موجود وفيه ريلاكس صح. الحاجه بتاع يعني تروما. لا تصدقوا يعني انتوا صح، مفيش بوزيتيف تروما. يعني يا ريت فيه. طيب خلينا نبتدي كده. احنا النهارده هنتكلم عن التروما، وهي ايه بالعربي؟ التروما اللي هي الصدمه، مم. والتروما اللي دايما الاسم المتردد بتاعها اللي هو كلمه تروما، الناس بتستخدمها في الشق النفسي. بس تروما مش حاجه نفسي بس، يعني مثلا في المجال الطبي عامه كلمه تروما كانت توحي ان الشخص مثلا جاله صدمه في رجله بعد حادثه مثلا، فدي اسمها تروما برضه. مم. بس المصطلح اللي هو السايكولوجيكال تروما او التروما النفسيه او الصدمه النفسيه هي دي الدرجه او الناس بتستخدمها على طول يعني. اوكي، انا عارف ان انت اشتغلت مع لاجئين اشتغلت مع حالات كتيره جدا، وتخصصك مش تخصصك، يعني اكتر حاجه انت مهتم بيها واكتر حاجه اشتغلت فيها هي التروما. فانا هبتدي من هناك اوكي. للاسف الشديد، اوكي. وعايز ابتدي بالاطفال، لان الاطفال هي الحاجه الوحيده، مش الوحيده، اكتر حاجه مأثره على قلوب وعقول العالم كله. طبعا. مش بس العرب ومش بس، يعني العالم كله متأثر بموضوع الأطفال. طبعا. فأنا عايز أول حاجة أفهم الطفل ده لو ربنا نجاه مم. ان شاء الله، ان شاء الله. والموضوع خلص مم. وكبر، مم. هيتأثر ازاي من اللي بيحصل دلوقتي، بالقصف، بالرعب، بالحاجات اللي بتحصل هناك؟ بص، هو ده يعني تعالى ناخد الموضوع كترتيب كده كويس. ان هما في الفترة يعني صعبة جدا جدا هما فيها دلوقتي، وزي ما انت بتقول القصف والحاجات اللي عمال تحصل، المخ في بعض الاحيان بيخش في حتة فايت اور فلايت. هو انت دلوقتي موجود في انا عايز اعيش،
انا عايز اكل، عايز اشرب. فهو البيسكس نفسها مش محققه هناك، ودينا عمالين بنسمع كل يوم عن المهازل اللي بتحصل، مفيش اكل، مفيش شرب، الميه وقعت، المستشفيات عماله تتضرب. فبالتالي المخ في اللقطه دي مش بيبقى عمل بروسيسنج اصلا للاحداث اللي بتحصل، مش هو مترجم مجرد ايه اللي بيحصل اصلا. مش مترجم اللي بيحصل. هو انت يدوبك انت عايز مجرد تعيش. فالتداعيات النفسيه اللي بتبقى حاصله في الفتره دي بتبقى، مش عايز اقول بتبقى مش واضحه، بس بتبقى واخده قبلها حاجات تانية عشان الواحد ده يعيش، وان هو مجرد يسرفايف يعني. التداعيات بقى اللي بتحصل بعد فتره زي ما انت بتقول، سواء فتره قصيره او فتره طويله. فتره قصيره ان هو بعد ان شاء الله يا رب يعني بعد ما الحاجات دي تقف بيبتدي يحصل حاجه مثلا اسمها الاكيوت ستريس رياكشن او الادجستمنت ديسوردر. الاكيوت ستريس رياكشن ده معناه ان الشخص بيتعرض لصدمه، والافكت بتاعها بيبقى اولموست حالي، يعني حوالي شهر من الايفنت نفسه. وده بيبقى عباره عن ايه بقى الحاجات اللي بتحصل دي؟ بيبقى هم عندهم طبعا خوف على طول، عدم احساس اصلا. يعني من اكتر الحاجات الكومن ان الشخص بيبقى ايموشنلي نم، يعني مش عارف يحس ولا بحاجه حلوه ولا بحاجه وحشه، مفيش منمل. احساس اصلا، العواطف كلها واقفه. واقفه كل منمل، حاجه كأن الجسم منمل يعني. حرفيا يعني فاهم. بيبقى فيه دايما خوف دائم، بيبقى فيه كوابيس، بيبقى فيه حاجه اسمها فلاش باكس، او اللي هو بيبتدي يسترجع الاحداث اللي هي مرت بيها، بس بيسترجعها صوت وصوره. يعني مش بيبقى مجرد عارف زي ما انت ذكرى بتجيلك بتفتكر حاجه، لا ده هو ده بيفتكر الحدث كانه هو اولموست عايش فيه. وبيبقى فيه دايما توتر دائم، المود بيبقى صعب جدا، المزاج بيبقى متأثر جدا. طبعا ده بيأثر على النوم، بيأثر على الأكل، بيأثر على كل الحاجات اللي المفروض الواحد بيعملها في حياته الطبيعية. طيب اللونج تيرم بقى زي ما انت كنت بتقولي، طب بعدين بقى بيبتدي يتشكل اللي هو ممكن تكون سمعنا عنه كتير، اللي هو البوست تروماتيك ستريس ديس اوردر، يعني اللي هو اضطراب ما بعد الصدمة، اللي هو البي تي اس دي بالظبط كده. وده بيبقى الايفكت اللي هو بيحصل بعد 6 شهور ممكن من حدوث الصدمة نفسها. وده بقى اللي هو البيك بتاع المشكلة النفسية اللي بتحصل عند الناس دي. وبيبقى متشكل زي ما انا قلت لك، الاعراض اللي انا بقولها دي بتبقى بقى مور سيفير، بس بيبقى فيه بقى بيداهم معاها حاجات زي حاجة اسمها الافويدنس، ان الشخص بيبقى مش عايز اصلا يتكلم في الموضوع، مش عايز يفتكره، مش عايز، بيبعد عن اي حاجة بتفكروا بيها. وحتى مجرد ذكر الحدث ممكن يدخل الشخص في حالة عصبية ومش بيبقى مبسوط خالص. طيب أمثلة تانية ان هو بيبقى الشخص دايما on edge، او ان هو دايما في عصبية، في حاسس ان هو بيداهمه الخطر، دايما حاسس ان هو مش بأمان. فبالتالي بيبقى اي صوت عالي، اي حركة سريعة بتخلي الشخص بتهز، مش مبسوط، حتى قلقان. لو هو عايش في بيئة آمنة خالص يعني هو ملهاش ده دعوة. ملهاش علاقة خالص. هو بيبقى دايما اون ايدج، ده هو صوت مثلا حاجة واحدة ممكن يعمل تريجر للكلام ده كله، يعني اللي هو يعيشه تاني الاحداث اللي انا بقولك عليها دي. فهل ده يعني انا اللي فهمته منك صح لو انا غلطان، ان هو بيبقى كانه اول فتره وهو في وسط الاحداث اكنه مخه قاعد عمال مش بيترجم الحاجه، بس كانها عماله بتتحوش جوه مخك، بالظبط. وبعدها بشهر اكنه كان الحاجه دي كانت محطوطه في قفص كده، والمشاعر دي ابتدت تطلع او الاحداث دي ابتدت تطلع. وبيقعد الاحداث دي تقعد تطلع لحد قاعده بتتراكم واحده واحده، لحد كمان بعد 6 شهور ممكن يخش في مرحله ان هو البيك بتاعها اللي هو كانه بي تي اس دي. ويبتدي من هنا ان زي ما انت بتقول ان هو يبقى على طول حاسس ان هو قلقان، على زي بالظبط لما بيجيبوا في الافلام مثلا حد الناس اللي بتبقى طالعه من حرب ويرجعوا بعد كده مش عارفين يتاقلموا تاني في المجتمع، ان هو بيبقى مثلا يروح البيت ينام على الارض رغم ان هو ممكن في سرير، بس هو متعود ان هو خلاص هو عايز يبقى كانه يقدر يهرب في اي لحظه، ان هو كانه هو بقى قاعد في حته هو اللي هو متعود عليها، متعود على ان هو يقدر من هنا ياخد اي رياكشن سريع. بالظبط. هل ده اكنه الخلاصه او يعني السمري اللي انت بتقوله؟ يعني دي نقطة حلوة قوي اللي انت قلتها، اللي هي بتاعت الحرب. عشان هو زمان اصلا كلمة PTSD الاسم القديم بتاعها اللي هو شيل شوك اللي هو بعد الضرب الناري والحاجات دي، هم بيبقى فعلا بيحصل يعني استرجاع للاحداث القديمة اللي هم بيحصل لهم. فهو ده المصطلح القديم بتاعه، والمصطلح الجديد اللي هو الطبي المستخدم هو PTSD. وهو بالفعل بيبقى فيه حتة نومة الارض والحاجات دي كلها. انت هو المخ بيبروسس الحدث كل واحد فينا بشكل مختلف. يعني انا كنت بكلمكم قبل ما نبتدي حته البري اكسبوجر والبوست اكسبوجر، اللي هو انت قبل التروما دي او قبل الحاجه اللي حصلت لك، انت كانت حياتك شكلها عامل ازاي؟ هل كان عندك شغل؟ كان عندك سبورت عائلي؟ كان عندك ناس تتكلم معاهم؟
كان عندك طريقه التنفيس دي بتساعد ان لما يحصل الصدمه نفسها ممكن تعرف تتجاوزها بطريقه ما تدخلكش بعدها PTSD. طب بعد الحدث على طول ايه اللي حصل؟ هل كان في ناس ساعدتك؟ هل كان حسيت تواجد اجتماعي؟ هل رجعت الشغل بتاعك بطريقه كويسه؟ الشغل تفهمه والحاجات دي كلها. فبالتالي باللي انا بقوله ده بالاحداث الصعبه جدا جدا اللي احنا بنشوفها، هل احنا حاسين ان اللي قبل واللي بعد موجودين؟ ما هو ده بقى، هي دي حته حلوه قوي انت بتتكلم فيها، وانا قاعد بتخيل اطفال غزه وانت بتحكيها. بالظبط. هو هم مولودين هناك بالظبط. في سجن، عمرهم ما طلعوا، عمرهم يعني هي البري اللي انت بتقول عليها اللي هو ما قبل، بيتهيألي اصلا سيء جدا. يعني عنده بيروحوا مدرسه ومتعايشين، بس متعايشين تحت ظروف اكتر من سيئه. بالظبط. فانت دلوقتي هو دخل حصل له التروما المعينه، او هو ممكن يبقى اوريدي عايش في تروما، صح؟ بالظبط. بالظبط. فهي دي بقى ليها حلول. يعني هو ممكن لو ربنا فرجها عليهم يا رب ليها حل بقى بعد كده ان هي تتعالج. This podcast is powered by VOO, a mart in an app. طب بص، هي ده حقيقي، بس هو المشكله هي ممكن تتعالج. يعني الحمد لله مفيش حاجه ما لهاش علاج خالص. بس هي في نقطه بس انا عايز اجيب سيرتها، بانك انت قلت في فتره كده، الفتره اللي فاتت في ناس كتير عماله تعمل شير الفيديوز بتاعت الاطفال ان هم بيتكلموا بطريقه كانهم مش اطفال. هم مش اطفال يعني انت فاهم، بيتكلموا بطريقه شجاعه mature جدا. فين الطفوله اصلا؟ فين الطفوله؟ آه. يعني فانت ده حته اللي احنا كنا بنتكلم فيها من شويه، اللي هي ان في وسط الاحداث المخ بيعمل نوع من انواع التعامل او يعني التكيف بالظبط، الادابتيشن على الوضع بطريقه انه لا احنا هنسرفايف. فانت بتكتسب خبره، بتكتسب ريزيلينس او صلاده نفسيه مش ممكن تكون موجوده عند ناس تانية. طب هل ده معناه ان الشخص ده عنده يعني لو بيسموه ثيك سكيند او عنده قدره اكتر في تحمل المشاكل؟ لا، هي ملهاش علاقه. هو ultimately او بعد الوقت الطفل هيفضل طفل. فالصلاده اللي هو اكتسبها في الفتره دي حاجه ممكن تكون بروتكتيف، حاجه بتحميه في ظل الاحداث الصعبه جدا اللي هو بيمر بيها. بس ده مش نو واي معناه ان هو بعدين خلاص مش هيحصل له حاجه. ودي مشكله دايما ازليه. اللي هو كان في بوست كده عايز اتكلم عنه، ان هو الناس مش عايز اقول بترومانتسايز، بس اللي هو شايف ان هو بصوا القوه، بصوا الكلام ده كله. كان في بعض الناس اللي جوه غزه بيشاروا ان هم تعبانين، ان هم زهقانين، ان هم مش قادرين يتعاملوا مع الوضع الحالي، ان هم خايفين من الموت، خايفين من الكلام ده كله. ففي بعض من الناس ما اتبسطتش بالنوعيه البوست دي، اللي هو لا انتوا المفروض تبقوا اقوياء، اللي هو متخيل تزايد او تعلي على ناس بتمر بالحاجات اللي زي دي. فكل حد هيتعامل بطريقه مختلفه، كل حد هيبقى الطريقه اللي بيتعامل فيها وسط الازمات مش زي التاني. وبالتالي ما ينفعش ان احنا مثلا يونيفورمايز او ان احنا نقول ان كله هيبقى حاجه واحده. بالعكس، هو الاختلاف ده في حد ذاته هو اللي ممكن بعدين يولد يا اما حد يعرف يتعامل شويه، طب حد يتعرف اقل وهكذا. بس اي حد في ظل الوضع الغير ادمي حرفيا اللي بيحصل ده فهو عرضه للمشاكل. وبعدين برضو انت ممكن انت واحد من بره شايف اللي هو عارف، ناس كتير جدا لما يبقى شايف حاجه من بره يقعد يقول لك ده انا لو مكانه كان زمان. بالظبط. مفيش الكلام ده يا باشا، مفيش الكلام ده. وقت الجد كل حاجه بتتغير، وفجاه ردود افعالك بتبقى اصلا مختلفه تماما عن اللي انت متخيله، واللي انت متخيل انت شفته في الافلام فانا هعرف اعمله. الكلام ده كله بيختفي. عارف زي لما كان مايك تايسون زمان يقول لك كل واحد عنده خطه لحد ما بيلبس لحد ما ياخد اول لقمه في وشه. بالظبط. هي كده بجد. الخطه دي كلها بتترمي بقى في الزباله، ونشوف بقى انت رد فعلك الطبيعي هيطلع ازاي. بالظبط. وهو مفيش يعني في حاجات بتساعد، بس انت ما تقدرش، مفيش قاعده عامه تقدر تقول عليها لا ده الشخص ده هيتعرض للموضوع ده هيحصل له كذا. مفيش الكلام ده طبعا. يعني انت كل حد في وسط الصدمه، بالذات لما بتبقى صدمه بالشكل الغير متوقع الطويل جدا. انت بتقول احنا عدد الايام عمال يطول واحنا مش عارفين اصلا لما يطلع يبقى الدنيا شكلها عامل ازاي ساعتها. فطول المده دي عمال بيعمل افكتس احنا ممكن نكون اصلا ما شفناش حاجات شبهها قبل كده زمان. يعني احنا دلوقتي، وكنت بكلم مع ناس زمايلي اصلا في المجال، ان احنا دلوقتي هنشوف باترن، طريقه تغيير، طريقه حاجات احنا ممكن نكون تاريخيا ما شفناهاش او ما عدناش عليها قبل كده. في ايه؟ في الشخصيه بتاعه الطفل، يعني في الشخصيه بتاعه الطفل، الشخصيه بتاعه الناس اللي عماله بتتلقى الاخبار في كله كل حاجه. كل حاجه جوه غزه وبره غزه. يعني عارف زي ما كان في سنه 2020 كوفيد عملت باترنز جديده صح جدا نفسيه. يعني غيرت شكل العالم، خلت اولا مظبوط انه حاجه زي الوركينج فروم هوم، المصطلحات اللي هي اللي طلعت اكتر. طب القعده اللي في البيت، طب عدم التعامل، طب الخوف من المرض الغير طبيعي، طب انا خايف على اهلي فمش خليهم يخرجوا. عملت
ترند جديد كده احنا شفناه في الشق الطب النفسي في حته الامراض والخوف والستريس والاهتمام اصلا بالطب النفسي زاد بعدها جدا لان جداً. فعلا الناس تعبت. يس، هو بالظبط. بصراحه الجيل اللي احنا فيه ده يعني طبعا محدش شاف اللي بيحصل في غزه ده اصلا، ده قصه تانية خالص أصلاً. بس الجيل اللي احنا فيه ده عدى عليه شويه حاجات عجيبه جدا في وقت في بتاع 11 سنه دخل في ثوره. تخيل بقى وانت طفل انت دخلت في ثوره، دخلت في كوفيد، قاعد بتتفرج دلوقتي على اطفال تانية قاعده بتموت في حته تانية اللي هو ايه ده، ايه يا جماعه. ورايح المدرسه لابس ماسك ومش عارف ايه ده، ايه ده اصلا. بالظبط. انا يعني انا واحد من الناس بنتي كنت بوديها المدرسه لابسها ماسك، انا مش فاهم اصلا انا اللي انا عملته، بس ما اعرفش كان ده صح ولا غلط. بس ما ولا حكيت لها ولا كوفيد ولا مش كوفيد. حتى لما بلبسها الماسك كنت بلبسها الماسك اقول لها ده فيه بس عشان لو حد عيان جوه بس ما تساعدوش. بس ما كنتش اقول لها بقى ده فيروس والناس قاعده في البيت بس ده صح ولا غلط. طب حلوه دي، حلوه قوي النقطه دي اللي احنا لسه جوه غزه تمام واطفال غزه وكده. الصح ايه؟ انه يعني في اطفال اللي هم مش فاهمين ايه اللي بيحصل حتى وهم عايشين في نص الضرب. ايه المطلوب من الاهل هناك؟ ان هو يعني احنا بنشوف فيديوهات كتيره جدا البنت بتبقى بتقرا قرآن او بتلعب او بتغني، بعدين بوم يحصل قصف، وبعد كده في حد يقوم بيكلم البنت بيقول لها ما تخافيش ده مش عارف ايه كذا، وفي حد بيقول لها كمل يا ماما الاغنيه، كأن بيتعامل ان هو مفيش حاجه حصلت، مفيش حاجه انفجرت، مفيش حد مات. ايه الصح لما يبقى عندك طفل وانت في نص ازمه زي دي؟ بص، لو انت بمنتهى الصراحه وبمنتهى الامانه، ايه الصح الناس تعمله هناك؟ محدش مستحيل حد يعرف، ولا انا ولا وعارف اي حد هيحاول يدور على انسى طبعا انسى. مستحيل انسى. مستحيل. يعني انت دي ناس بتمر بازمات وبحاجات محدش شافها، محدش يقدر يعرف اللي هم حاسين بيه ده غيرهم. فطرق التكيف او التعامل سواء هي ان انت تكونفورت الشخص، تهديه، تقول له لا كمل غنى، طب لا كملي، كل ده قايم على الشخص هو فين في الوقت ده، بيمر بايه، الناس اللي حواليه شكلهم عامل ازاي. يعني احنا شفنا زي ما انا بقول لك، شفنا كلنا فيديوهات كتيره للراجل للاسف ولاده توفوا وعمال يقول لهم لا انتوا بتعيطوا ليه، ما تعيطوش، خليكوا اقوياء وهكذا. واللي هو تبقى انت ازاي، انت جايب ده منين، انت جايب التعامل ازاي عامل كده. ف ان احنا نقدر نحاول نبص حتى كتحليل نفسي او جزء من هنا من مكاننا احنا او اي حتة تانية في العالم، مستحيل. وزي ما انا بقول لك ده السبب اللي انا بقول انه احنا بصدد باترنز او حاجات فكر جديد هيحصل بعد ان شاء الله، يعني يا رب الموضوع يتحل في اقصر وقت possible، انه هو ده هنشوف باترنز جديدة تماما، كفكر، كطريقة تعامل، كل حاجة. حتى كمان يعني حاجة كمان، الناس اللي عندها قرايب او احنا في الاخر قاعدين في مجتمع في مصر في ناس فلسطينيين، في كل انواع الناس من كل المطايف. فالنهارده لو في ناس لسه عندها اهالي هناك دلوقتي حالا وبيعصروا اللي بيحصل ده، الناس دي اكيد برضو بتمر بحاجه نفسيه مختلفه تماما. انهي اللي هنا ولا اللي هناك؟ هنا الراجل اللي هنا اللي عنده عيله هناك، او البنت اللي هنا اللي عندها عيله هناك، دول اكيد بيمروا بحاجه جديده تماما طبعا. انا ما اعرفش دي ليها اسم ايه اصلا، حتى ده تروما ده ولا ده ايه، كيفيه التعامل اصلا مع حاجه زي كده. هل دول بيتعاملوا ان كأن اللي بيحصل هناك ده ما بيحصلش، ولا ده في احساس بقى من الجلد او عدم احساس بعدم بالزعل، انت اصلا حاسس ان انت بالذنب ان انت انا كويس وهم لا، ودول اهلي، وفي نفس الوقت طب انا مش عارف اعمل ايه. انا الناس دي المفروض تعمل ايه؟ يعني ايه الصح؟ وهل المفروض ان هو يتكلم مع حد، او هو والناس اللي حواليه كمان يتعاملوا معاه ازاي اصلا تعمل معاه كأنه مفيش حاجه هناك، او اتعامل معاه لو انت دلوقتي يعني ايه الصح في حاجه زي كده؟ اوكي، بص تعالى الاول يعني انت قلت نقطه جميله جدا بتاعت الجلد، وهو اصلا اللي بيحصل في بعض الاحيان سواء من السرفايفرز اللي كانوا موجودين او الناجين من المشاكل وهم اللي عاشوا، او الناس اللي ليهم قرايب او ليهم حد موجود في وسط الازمه، بيبقى ليه كان مصطلح قديم اسمه سرفايفرز جلد، او اللي هو الاحساس بالذنب اللي بيجي للناجي. وده المصطلح ده اتطور بعدين دلوقتي وبقى ليه ديفينيشن تانية اللي هي السكندري تروما، او الصدمه التانية، اللي هو الشخص اللي ما تعرضش هو نفسه للتروما دي
وبيظهر نفس الاعراض اللي بتظهر لحد اتعرض لتروما. احنا اتكلمنا في اول الحلقه على حته البي تي اس دي والاكيوت ستريس رياكشن والحاجات دي. الشخص اللي ما تعرضش هو نفسه للتروما الاولانيه ممكن يجيله نفس الاعراض اللي بتيجي البي تي اس دي والكلام ده كله. لا لحظه بقى عشان بس الحته دي مهمه، ولا انا بقول لي انا فهمت صح ولا غلط؟ يعني انت بتتكلم ان احنا دلوقتي في حد في غزه عايش المأساة وحالته النفسيه صعبه او منمل زي ما انت قلت في الاول، مش حاسس اصلا باي حاجه او حاسس ان هو انا بس صحيت من النوم هيقدر ويعدي وبتاع ومكمل وفي شجاعه وفي ادرينالين وبتاع. انت بتقول ان كل اللي هو بيحس بيه هناك تحت القصف ممكن حد في مصر او في الاردن او في ليبيا يبقى حاسس نفس احساسه؟ لا ده انا اكشلي هزود بقى حاجه. هو زي ما انا قلت لك هو ممكن هناك مش حاسس عشان هو الستريس نفسه مخليه في سرفايفل مود، هو عايز يسرفايف. فبالتالي لا، هو الشخص بقى اللي هنا اللي مش متعرض لنفس التروما الاولانيه ما فيش حته السرفايفل دي، فالشك النفسي بيبقى هو يقدر ممكن يتيك اوفر اسهل، فيبتدي يحصل بقى اللي هي السكندري تروما اللي انا بتكلم عليها. وبالمناسبه عشان يعني دي نقطه انا بحب دايما اجيب سيرتها، عشان دايما الحته المرض النفسي مش مرتبط بتغييرات او هو حاجه مش مرئيه. يعني انت مثلا لو رحت دلوقتي عندي انيميا هعمل تحليل دم، في انيميا. عندي مشكله كسر مثلا هعمل اكس راي. بس الامراض النفسيه كتير جدا مش بيبقى فيه نفس البحث اللي هو لا ده موجود او كده. بس التروما من الحاجات اللي بتغير حرفيا بتغير المخ. يعني احنا لما بتغير مراكز في المخ معينه، لما احنا بنعمل عليها سبيسيفيك ريسيرش يعني او انفستيجيشن معينه ان احنا نشوف بنشوف تغييرات فيها، بنشوف تغييرات حاجه اتغيرت. عارف بيحصل ريوايرنج او ان الاسلاك حرفيا بتلمس. حاجه زي ايه معلش؟ اقول لك اكتر من اكتر الحاجات يعني انترستنج جدا في الموضوع ان هو المخ فيه حته بيسجل فيها الذاكره، اوكي، وفي حته تانية في المخ مسؤوله عن الاحساس باي ايموشن، اي عاطفه، سواء غضب، فرحه وهكذا. بيحصل ساعات ان في التعرض للتروما التسجيل بيحصل في المكان الغلط بتاعه. يعني انا بدل ما اسجل الذكرى في الحته بتاعه الذكريات انا بسجلها في الحته بتاعه الايموشن. يا سلام. ده حرفيا بيحصل. إيه؟ ازاي تاني ايه؟ يعني مش كده اقول ريوايرنج، ده بيتلمس في بعض. انا بحط الميموري في حته تانية، فبالتالي كل ما يحصل استرجاع للذاكره دي بيبقى معاها ايموشنال نفسه افكت. بالظبط، بيبقى فيه حاجه عاطفيه مبالغ فيها جدا، عشان انا مش بس بفتكر انت بتحس نفس الاحساس، بتعيش الاحساس تاني، بعيشه تاني. يعني انت لو انت بعد كنت في حرب او كنت في حاجه فيها قصف او كده، وبعد كده قاعد بعدها ب30 سنه والهواء قفل باب اوضه النوم وحسيت بالرعب بتاع القصف كاني من 30 سنه، انت هتحس نفس الاحساس اللي انت حسيته من 30 سنه لما القنبله وقعت جنبك. بالظبط. عشان لما الذاكره بترجع دي اسمها ايه؟ سوري، دي الحته. لا هو ما لهاش اسم سبيسيفيك، هي تغيير في الريوايرنج في المخ نفسه. فهو المخ هو بيعمل باسترجاع للذاكره، فجايه الذاكره دي جايه مش بس كمعلومات او مشهد حصل، هو جاي المشهد بالعاطفه اللي كانت مربوطه بيه. بالظبط كده، بالظبط. فدي من اكتر حاجات البروميننت اصلا، او الحاجات الاساسيه اللي بتحصل في استرجاع الذاكره اللي بيحصل مثلا في البي تي اس دي. ان هي مش مجرد انت بتفتكر. عشان كده لما انا دلوقتي لو انا طلبت من اي حد ان احنا افتكر مثلا حصل ايه في عيد ميلادك ال20 او حاجه، افتكر كذا كذا حصل. بس الشخص لما بيحصل اكسبيرينسنج تاني للتروما اللي حصلت، هو بيعيشها، هو مش بس بيحس بيها. طب وهل ده بينطبق على الاحاسيس الجميله برضو ولا لا؟ ولا يعني لازم تبقى تروما سيئه او سلبيه؟ بما ان التروما في حد ذاتها اساسي ان هي تبقى سلبيه، فلا بيبقى الاحساس سلبي يعني. يعني اتمنى يبقى في حاجه بوزيتيف ان هي تفكرك، عارف لو كل مره افتكر احس بنفس تسمع اغنيه معينه بتحس بنفس الفرحه اللي انت فرحتها في الموقف المعين، بس بالطريقه السيفير التانية اللي بتحصل مفيش حاجه للاسف بتحصل كده. طيب انت كنت واحنا بنتكلم، احنا دلوقتي بنقول ان احنا بقالنا داخلين تقريبا على 30 يوم في الحرب، بقالنا اكتر من 20 يوم. التروما دي محتاجه وقت معين؟ يعني بتاخد وقت معين، ولا ممكن تحصل في ثانيه وممكن تحصل في شهر؟ لا هي ولا موقف هي ولا ايه؟ فكره التروما نفسها هو الخوف اللي بيحصل في الوقت نفسه. يعني بمعنى ايه؟ يعني ممكن حوادث مثلا زي حد اولموست كان هيتقتل،
اغتصاب، الحاجات اللي هي الصعبه اللي هي ممكن تكون حاجه هيغير لك حياتك. هتغير حاجه حصلت مره تعمل نفس التروما دي. يعني مش شرط تكون حاجه شورت تيرم او لونج تيرم، يعني طول المده بتاعه التروما نفسها مش هو اللي بيديكتيت هي دي هتبقى ايه في الاخر. يعني ممكن تبقى في ثانيه يجي لي تروما، وممكن في خلال شهر انا عمال يحصل بالزبط. حاجات فجالي تروما من الشهر. بالظبط. ما لهاش وقت يعني. لا ما فيش وقت سبيسيفيك انا يعني عندي فانت معلش في حاجه انت قلتها انا بحاول عايز اتاكد انا فهمتها صح. هل ده معناه ان الناس اللي هي ما بتبقاش في الموقف، الناس اللي بتبقى بره الموقف بيتفرجوا على الموقف زي ما احنا كنا بنقول، الناس اللي هي سكندري تروما ولا غير مباشره، صدمه غير مباشره يعني، اكنه بسبب ان هو ما كانش عنده الحته الاساسيه اللي تحت، ان هو عشان هو مش في الموقف فما كانش قاعد بيدور على اكل وشرب وهو مش في الحته دي، هو بيدور على الحته النفسيه اكتر او هو متاثر. فهو كانه عدى، انت بتقول ان هو بعد الناس اللي بتبقى في الموضوع ممكن بعدها بشهر يبتدي جسمه او مخه يبتدي يستوعب الكلام ده، فيبتدي الذاكره دي تطلع والمشاعر دي تطلع. فهو التاني اللي بره القصه ده اكنه عمل سكيبنج للحته الاولانيه دي، هو نط الحته الاولانيه دي وراح للشهر الاولاني. بص هي دي نقطه حلوه، هي دي بتفرق اكتر. انا ما فهمتش انا فهمت يعني طب قول كده من عندك. يعني هو قصده ان هو الشخص اللي بيبقى جوه الحدث بيعدي باحداث كتيره وبعدين بيديفلوب بعدها مثلا الاعراض بتاعه البي تي اس دي او كده. انما الشخص الاولاني هو خد الحدث من بره، الشخص بقى اللي قاعد قدام التلفزيون اللي بيسكرول بقى السوشيال ميديا وكده، هو لا هو خد بقى الحدث وبعدين بدا يتكيف او يعمل الاعراض اللي احنا بنتكلم عليها. التكيف بتاعه سريع قوي، فهو التأثير النفسي عليه كان أسرع بكتير، لأنه هو أصلا هو مش قاعد بيفكر أنا صحيت من النوم النهاردة أنا عايش ولا ميت، هو قاعد بيفكر في الحتة النفسية، فاهم؟ فهو كأنه نط أول فترة دي، هو أصلا راح هناك على طول، هو راح في الحتة النفسية على طول. بص أنا فهمت قصدك، بس هي الفكرة إن هو الفرق في التوقيت بيفرق اكتر كسبل تشخيصيه. يعني مثلا لما نيجي نقول كلمه بي تي اس دي يبقى معناها 6 شهور، اكيوت ستريس رياكشن شهر، بس ده كله ده ليبلز وده كله ده حاجات تشخيصيه يعني. بس احنا الافكت النفسي هو هيحصل هنا وهيحصل هنا، هيبقى بس باختلاف شكله. فاهم قصدي؟ يعني هو في السكندري تروما مثلا اللي هو التروما الثانيه اللي هي هتحصل مش بسبب التعرض دايركت، هو الشخص هيجيله اعراض في الاول وممكن يجيله اعراض متاخره including البي تي اس دي. وبما ان احنا اول الحلقه اتكلمنا عن حته الاطفال اكتر ناس عرضه اكشلي للسكندري تروما. يعني الاطفال ممكن يجي لهم بي تي اس دي وهم مش نفسهم اللي هو تروما، اللي هي ان هو يتاثر بالحدث اللي بيحصل من غير ما يبقى في قلبه. بالظبط. اللي هو زي ما قلنا انه ممكن دلوقتي خلينا نتكلم بقى على اطفال بقيه الدول العربيه او بقى اطفال باقي العالم. هو اهله مخبي عليه مثلا ابوه مش عايز يقول له ان في حرب، مش عايز يقول له ان في حاجه بتحصل، لان هي كمان ما بتحصلش في البلد اللي هو عايش فيها. فالولد يروح المدرسه يبقى في ناس في الكلاسز الاكبر منه او في الصفوف اللي اكبر منه، فيبتدوا يحكوا قدامه، فيبتدي الولد يتخض يرجع مش فاهم ايه اللي حصل، وفي ناس بتموت وفي اطفال قدي في سني بتموت وهكذا. ده تأثيره برضو بيبقى او ده كمان، ده في كمان اولاد هتلاقي معاه في الفصل ممكن يبقى واحد اصلا اهله فلسطينيين او أصلاً مشغل الموبايل ويوريه الحاجات. بالظبط. دي بقى اكتر حاجه كويس ان انت اتكلمت عنها. الفيجوال كيوز والاوديتري كيوز هي اكتر حاجه. يعني بص الكلام عن الموضوع طبعا يجيب خوف ويجيب كل ده، بس انك تشوف بالذات الفيديوز يعني صادمه الفيسرال يعني او حاجه صعبه جدا مش قادرين نستحملها. ما هو المناسبه هو الموضوع النفسي مش اكسكلوسيف طبعا الاطفال وصغيرين، دايما الاطفال عرضه اكتر عشان يعني عجينه اكتر قصدك او كده، فبيبقى وهو لسه ما شكلش. يعني في بعض الاطفال عندهم تعامل لسه ما اكتسبوش خبرات معينه في التعامل وهكذا، فده بيقلل العرضه وبيبقى هم عرضه لامراض تانية. الكبار ستيل عرضه. يعني كان في حاجه عايزه اتكلم فيها، كان هو دايما الريبورتس والحاجات اللي بنتكلم اللي هو the women and children اللي هو الناس اللي اتقتلوا، الاطفال والستات. فهو كأنه indirectly كده تعامل الرجاله او ان هو كأنه تهمشوا او مش بيتحط ذكرهم، اهملوا ولا في نسبه الوفيات ولا في نسبه الامراض. انا اول مره اخد بالي. لا طبعا دي حاجه صح جدا. يقول لك 10,000 ماتوا 3,000 منهم اطفال. صح جدا. ما بيحددش المظبوط. فدي عليها اصلا تداعيات شويه على كل بقى الناس الانفولفد، ان هو انت مع الوقت بقيت كانك انت اندايركتلي ده حد مثلا الرجاله ماتت له اوكي، ما هو ممكن هيموتوا. فاهم قصدي؟ بقيت كانك بتنورماليز الحاجه، بس ده مش معناه ان ولا ده اقل اهميه ولا ده معناه ان ده اكتر اهميه.
لا، بس هي دايما الاطفال احنا بنجيب سيرتهم عشان هي دي الحاجه، ده الشخص اللي مش مفروض يكون بيتعرض بقى للكلام ده كله. يعني مش مفروض الطفل ده مفروض يكون حد بيلعب وبيهزر، يعني فاهم لا وبعدين انت الفكره؟ بتشوف في الاطفال مستقبل، بالظبط. انت بتشوف في الاطفال ان ده، طب ده لو هو اتعرف كده من دلوقتي، امال لما يكبر هيعمل ايه؟ بالظبط. فانت بتبقى كانك خايف على المستقبل كله، هو ده ده النتيجه اللي هتحصل. بالظبط. وبالمناسبه هي الحته بتاعت هيعمل ايه دي اللي انا بقول لكم عشانها، انه احنا داخلين في باترنز جديده او داخلين في فتره جديده محدش لسه عارف هيحصل فيها ايه. الاطفال، سواء الاطفال اللي بيتعرضوا في غزه نفسها لما يكبروا، او الجيل ده كله لما يكبر، او الاطفال اللي هنا لما يكبروا هيحصل ايه. وهو دي الباترنز اللي بقى انا اتكلم عليها، اللي هي نفس فكره كوفيد. احنا هنشوف حاجات جديده الفتره الجايه ممكن تكون ما شفناهاش حتى في العصر الحديث، يعني على شق نفسي، على شق الاجتماعي، على الكلام ده كله. لا ده غير كمان ان انت عندك قصه تانية خالص، اللي هي الاطفال اللي قاعده بتتفرج على الكلام ده، فهو دلوقتي بيتزرع جوه دماغه هو الناس دي بتكرهنا كمان. بالظبط. وهو الناس دي بتكرهنا ليه؟ هو فانت اصلا هو اوريدي داخل في قصه كده احنا نفسنا مش عارفين نشرحها، فتخيل بقى طفل. انا هيجي لي تروما من الحلقه دي اصلا. والله العظيم انت كل واحد بيفتح حته هو شايفها وحاسسها. ايوه. بس انا ما كنتش افكر مثلا في دي، ان هو الطفل اللي في غزه دلوقتي هو جواه حاسس بايه، حاسس هو الناس دي عايزه تقتلني ليه اصلا، وبقى تقتلني دي اصلا. دي حاجه كبيره جدا، ممكن المفروض الطفل ما يبقاش عارف يعني ايه اصلا بالظبط ان حد يتقتل. وعشان كده بقول لك، فهو الزعزعه للسكيورتي او للامن الشخص او الطفل ده بقى هيزرع فيه حاجات احنا مش عارفين. عشان كده قلت لك اكتر من يعني مره في حته بالذات هناك احنا مستحيل نبقى عارفين اللي بيحصل ده هيترتب عنه ايه، هم عايشين اصلا اللي هم حاسين بيه ده ايه، طب الطريقه اللي هم بيتكلموا بيها، الطريقه اللي هم فيها القوه دي بتنم عن ايه بقى جوه انسايد. انا ما اعرفش. انا دي ممكن يكون دي طريقه اصلا ديفنس، ان انا بحاول اثبت نفسي واقوي نفسي عشان في ظل الرعب اللي انا فيه، بس هو الشخص من جوه مش شرط يكون حاسس بنفس الحاجه. فدي كلها باترنز وحاجات ممكن تظهر بعدين، وهتظهر بقى بشكل دايركت في موضوع الناس اللي عايشه هناك في غزه وعلى العالم بقى كله. بس هي ملهاش قاعده. ملهاش، لا ملهاش قاعده. وهو بالذات ان هي، بص، هو في كوارث كتير عدت. يعني انا اصلا قلت لكم انا شغال اوريدي مع لاجئين، يعني انا شغال في منظمات خيريه مع لاجئين بقالي حوالي 2 سنين. فانا بشوف بقى العكس، انا بشوف اللي بعد بقى الناس بيبقوا هم لاجئين مثلا من مختلف الدول العربيه او الدول الافريقيه اللي بيجوا هنا بعد فتره طويله بقى من الزمن. فده بتشوف مفيش اي باترن، بتشوف حد عارف يتعامل مثلا في الحياه الطبيعيه بس عنده تريجر معين، عنده مشكله معينه بخوفاه. حد تاني بيبتدي مخه يجي له حاجه اسمها ذهان، يعني المخ بيفصل خالص، بيبتدي يتخيل حاجات مش موجوده، بيسمع حاجات مش حقيقيه، بيتخيل افكار مش صحيحه، وبيبقى ده الرياليتي بتاعته، ده الحقيقه بتاعته. بيتخيل حاجات ليها علاقه بالصدمه اللي حصلت له. مش شرط، بالعكس. يعني مثلا هدي لك مثل يعني راندوم كان حد شفته. هي واحده عندها فكره انه ما عندهاش معده. ما عندهاش معده مفيش. انا الاكل بينزل على الهواء مثلا. فدي فكره مش حقيقيه، وهي مصدقه الفكره دي زي ما انا مصدق ان انا شايفك دلوقتي. بس دي مش هلوسه. ما هي دي الهلوسه. ما هو ده اللي انا عايز اقوله، انه الهلوسه والاعراض الذهنيه ده جزء منها، دي من اللونج تيرم افكتس كمان بتاعت حاجه زي التروما. يعني مش مجرد ان الشخص بيجي له اكتئاب، بيجي له توتر، لا ده احنا ممكن نخش في حاجه ذهنيه، هلوسه، حاجات مش حقيقيه كلونج تيرم افكت اللي بيحصل دلوقتي من الصدمه بعد وقت طويل. بالزبط. ده ممكن تبقى نتيجتها طبعا. فهو من الاخر مفيش قاعده ان احنا نبقى عارفين ان بص انا عايز اوصل لايه، انه اللي انت بتقوله ده معناه ان مفيش قاعده ان احنا نبقى عارفين ان الاطفال اللي بيتعرضوا دلوقتي للي بيحصل لهم مش عارفين هم هيروحوا على فين، هم هيروحوا نفسيا. فبالتالي احنا مش هنعرف نحضر حاجه علاجيه للاطفال دي بعد ما المأساة دي تعدي. لا، ما هي دي نقطه حلوه قوي، انه التحضير يعني الافكت اللي هيحصل اكتر لو ما فيش حاجات ممكن مساعده التحضيريه. يعني دي نقطه حلوه. عشان كده فاكر انا قلت لكم حته البري اكسبوجر او قبل التعرض الشخص كانت حياته عامله ازاي، والبوست اكسبوجر. احنا اللي عايزين بعدين ان شاء الله لما الازمه دي تتحل نشتغل على حته البوست اكسبوجر ده، اللي هو بقى ايه، عايزين نعيد تاني الاحساس، لا انت في امان، انت امن، ترجع تاني يرجع الطفل تاني اكسبيرينس اصلا طفولته.
اعاده تاهيل يعني. اعاده تاهيل انه فانت يكون من احدى من الحاجات اللي زي ما احنا زي ما يكون في مساعدات بتروح في مساعدات علاجيه، ممكن يكون كمان بعد الموضوع يبقى في مساعدات نفسيه بتروح في دكاتره نفسيين مثلا او لا خالص، او ممكن الاهل يوصل لهم الطريقه العلاجيه النفسيه طبعاً للاطفال، لان انت بتتكلم في ملايين، يعني بتتكلم في مئات الالاف. بس بيني وبينك الاهل نفسهم يعني ما هو ده كان سؤالي، هو قصدي مصايب اصلا يعني ما انا فاهم، بس قصدي الاهل هل هم مؤهلين ان هم يعالجوا حد عنده تروما يعني او يساعدوه ان هو يعدي من؟ انا شايف ان دي حاجه هتبقى صعبه جدا، بالعكس انت الاهل نفسهم محتاجين تاهيل اصلا. اوكي لا حلو بالعكس الكلام ده حلو، ده أيوة معناه أيوة انه لما يحصل في الامور ويجي الاهل يفتكر انا اللي هعالج ابني او انا اللي هقعد اتكلم معاه، لا يبقى عارف انه هو كمان هيبقى محتاج مساعده. وهو الترابط الاسري نفسه بعد الاحساس يعني بالامن لما ان شاء الله ده يحصل، ده اصلا مهم جدا. يعني لو انت بتتكلم عن الاهل ليهم دور، فهم تواجدهم كده مع بعض ده حاجه مهمه جدا. وهو للاسف يعني ربنا يكون في عون الناس دي، هو ده مش هيبقى سهل يحصل باللي احنا بنسمعه كل يوم. احنا بيحصل تجديد، احنا في جينيريشنز بحالها بتتشال من الاحداث، في عائلات بيتشال منها 3/4. فاحنا ده اصلا في حد ذاته حاجه مش يعني من اللي بيحصل مش واضح انها تبقى سهله تتعمل. فهعيد تاني جمله عشان خاطر يعني اوريك ان الموضوع ازاي حاجه هتبقى محوريه في العالم، من الشق الانساني، من الشق النفسي، من الشق الاجتماعي. احنا بنشوف حاجه ما شفناش حاجه قبلها زيها، والتداعيات بتاعتها هتتشاف فيرست هاند يعني بعدين كمان مثلا 20 30 سنه كده اما يكون الجنريشن ممكن كمان اقل والله. يعني ممكن احنا بنتكلم 10 سنين ممكن يبتدي يحصل حاجات، 20 سنه يحصل حاجات تانية. فلا في يعني مش حاجه هينه خالص اللي بيحصل، وبالتالي الافتر ماث بتاعه بقى اللي هو فيما بعد الاحداث لا هتبقى حاجات كبيره. طب لو جينا بقى هنا احنا هناك طبعا احنا لسه كنا بنقول ان صعب جدا ان في وسط كل الاحداث والكلام ده كله، بس هنا بالنسبه للناس اللي احنا شايفين ان حضرتك حتى كمان كنت بتقول انت مهند ان الاطفال هنا الصدمه الغير مباشره دي، الاطفال اكتر ناس من الفرجه او الكلام مع اصحابهم في المدرسه او ايا كان اكتر ناس ممكن يتاثروا بالحاجات دي. دور الاهل هنا ايه؟ يعني الاهالي اللي هنا المفروض اصلا ايه الصح؟ هل هم المفروض يتكلموا مع عيالهم في حاجه زي كده، ان والله يحاولوا يشرحوا لهم ايه اللي بيحصل، ولا الاحسن ان هو ما يجيبلوش سيره ويحاول يكتم على الموضوع كأن الموضوع ده ما حصلش وانا كده بحافظ على ابني؟ ايه الصح؟ دي نقطه مهمه جدا، عشان هو في تقسيمتين. يعني في الشق اللي هو الدور الاجتماعي، وفي الحاجه البروتكتيف النفسيه اللي نقدر نحمي بيها الاطفال. فعشان نقدر نفرق بين ده وبين ده محتاجين نشوف كده مع بعض ايه اللي ممكن يساعد ان احنا نحقق حاجه زي دي من غير ما نعرض الطفل ده لمشاهد. انه اي حاجه فيجوال مرئيه او مسموعه كفيديوهات اللي هي الحاجات اللي بتتشاف دي اكتر حاجه عرضه ان هي تعمل موضوع السكندري تروما او البي تي اس دي اللي تيجي للطفل ده. بيجي يجي له عارف هو يقول لك انا بقيت عصبي جدا، او انت في المدرسه يشتكوا ان هو عصبي جدا، بيجي له كوابيس مش عارف بيجي له ليه، يتخيل دم، حتى تلاقيهم في الرسومات بتاعتهم بيرسموا حاجات بلادي، يعني في حاجات الرسم بتاعه خد شك كده مش العادي بتاعه، ولو بالذات لو هو في قبل كده ما كانش كده. فده الفرق وفي بقى الدور الاجتماعي طبعا، انه احنا اطفالنا في وسط اللي عايزين اللي شايفينه دلوقتي، احنا محتاجينهم يبقوا عارفين ايه اللي بيحصل برضو، يبقى في حتة توعوية، يعني ان هو احنا فاهمين ان في حاجة مشكلة بتحصل، ان انا افصله خالص عن العالم الخارجي مش هتبقى ميزة، ان هو eventually sooner or later هيشوف وهيدور. فان احنا نعمل البالانس ده مش حاجة سهلة، بس زي ما انا بقول لك من اهم الحاجات اللي احنا نعملها ان احنا ما نخليش الطفل يتعرض للكلام ده من خلال طريقة مرئية او مسموعة. طيب ففي نقطه الكونفرسيشن انا اقعد اتكلم معاه، بيحصل مشاكل دلوقتي، انت تسمع ايه، اسمع واخد منه كلام، يعني عارف حتى انت عايز تسمعه، انت ايه اللي حاسس اللي بيحصل، سمعت ايه الكلام، سمعت ايه في المدرسه، طب تعرف دول مين، طب تعرف دول مين، طب دول اخوات، يعني عارف الشرح ده. لا هو ده بيحصل دلوقتي في المدرسه. انا هقول لك ليه، لان مثلا ابسط حاجه ان المدارس دلوقتي، وده انا مش يعني بحكي اللي بيحصل، ان المدارس كتير جدا دلوقتي بقت بتلغي اي نوع من انواع الاحتفاليات. فاي حاجه كانت مترتبه قبل كده
العيال عارفه ان فجاه دلوقتي نزل قرار ان الحاجات دي اتلغت، مم. فبيسالوا ليه اصلا بالظبط. مبدئيا. بالظبط. رد زي ده، حاجه زي كده ايه؟ بص، اول حاجه خالص انا بحس ان حلو جدا انك تعمل ريفلكتيف كويستشن، انك تسال اصلا انت تعرف ايه اللي بيحصل. انت ايه رايك؟ انت ايه رايك؟ انت تعرف ايه اللي بيحصل دلوقتي؟ مثلا ممكن يقول لك انا اعرف انه ناس بتقتل في بعض. مين الناس دول؟ موجودين فين؟ فاهم؟ على شكل اسئله على يعني. شكل اسئله، على شكل انت أوكي. عايز تفهمه، عايز توعيه من غير ما تشرح له الموضوع، تستخدم مصطلحات فيها حاجات صعبه، صور فيها حاجات صعبه. فانت عايز تعلم الطفل، عايز تتكلم معاه وهو يبقى حاسس بالامان ان هو بيتكلم معاك. ان لو انت مثلا قلت له ايه اللي انت بتقوله ده، ما ينفعش، عيب، لا ده ما ينفعش نعمل الكلام ده، مش بنقول الكلمه دي هنا. ما هو هيعبر، ما هيسمع، هيشوف، هيضطر ما يتكلمش بقى معاك خالص، مش هيثق فيك انف. فان انت تخلق حاله من ان هو يستراستنج يو، بيثق فيك، قاعد تتكلم معاه، ده مهم جدا. ماشي. تاني حاجه، ويعني مش ما تقلش اهميه عنها، لان حسس الطفل نفسه بالامان. دي بقى مهمه جدا، ودي من اهميه اللي انا كنت يعني هنساجوي منها. كان في حد، كان انا عندي ورك شوب قريب يعني، فحد استخدم مثل عجبني جدا جدا، اللي هو انا بقول ان مهم الواحد ياخد باله من صحته النفسيه وياخد باله من نفسه عشان يعرف ياخد باله من اللي حواليه. فحد سالني قال لي طب احنا الاطفال وهنساعدهم ازاي؟ فهو استخدم مثل ايه، قال انت في الطياره لما بيجي اكسجين ماسك بيقول لك ايه اول نصيحه؟ ما إيه؟ تلبسش ابنك أول. لبس نفسك الاول بالظبط وبعدين هي نفس الفكره، انت لبس نفسك الماسك اول عشان تقدر تلبس ابنك ده. لو انت انت نفسك في حاله مش عارف تعمل الكونفرسيشن اللي احنا بنتكلم عنها دي، لو انت متوتر جدا، تعبان، متضايق، مش هتعرف تعمل ده. فانك تاخد بالك من نفسك الستيب الاولانيه عشان تعرف تاخد بالك من الاطفال، فدي مهمه جدا يعني. وهو عشان كده ده اللي بيترتب بقى عليه فكره انت هتقولها لهم بطريقه عامله ازاي. هل هتقولها لهم بطريقه فيها غضب؟ هل هتقولها لهم بطريقه فيها دينايل زي ما انت بتقول لا لا مفيش حاجه؟ هو ده كل دي اصلا غالبا هيبقى ده طريقه تنفيذك انت، والطريقه اللي انت بتعبر بيها هتظهر من خلال الطفل ده. فعشان تعرف تعمل ده كويس، انت محتاج انت نفسك تبقى في مكان عارف تتكلم فيه كويس، عشان خاطر الطفل هيحس. انت ممكن على فكره الطفل تيجي تقول له لا لا مفيش حاجه بتحصل، مفيش حاجه بتحصل، بس انت وشك، خوفك والطريقه اللي انت بتتكلم بيها، لا انت انا مش مصدقك. ودي بتعمل مشاكل بس كتير. انت ازاي بقى الاب او الام او الشخص عامه ازاي يتعامل مع نفسه قبل ما يتعامل مع الاخرين؟ بالظبط. يعني بيعمل ايه بقى عشان يحط نفسه في مركز ان هو يقدر يتكلم او يشرح او يتعامل مع الموقف حتى لو مش هيكلم حد يعني؟ اوكي، بص، دي يعني فيها نقط كتيره جدا للمساعده، ودي من اكتر الحاجات اللي انا بتكلم فيها، عشان انا في نصايح مثلا بطلب من الناس تعملها. ان هو مثلا نعمل ليميتيشن لعدد الساعات اللي احنا قاعدين فيها على السوشيال ميديا، ان احنا مش شرط نتفرج على كل الفيديوهات اللي فيها حاجات دمويه. وبيتقال كتير جدا اللي هو مش دي انانيه، يعني احنا في وسط كل اللي بيحصل دي مش حاجه انانيه. فانا دايما بستخدم مصطلح مهم، احنا مش مطالبين الناس ان هم يفرحوا. انا مش بطلب منك انك تفرح. الفرحه دي is a state، دي حاجه ومش شرط تحس بيها. انا بطلب منك انك تاخد بالك من صحتك النفسيه، انك انت ما تعرضش نفسك لحاجات عشان ما تعملكش مشاكل بعدين. فلما انا اطلب من حد ان هو ما تخشش على السوشيال ميديا الا بعدد ساعات معينه، ادي وقت ان انت تمارس فيه رياضه، نام عدد ساعات الكويسه بتاعتك، حاول انك انت تنفس عن الغضب بتاعك او الاحساس بتاعك بحاجات ايجابيه. يعني مثلا اي ما هو بقى دكتور سوري معلش، ازاي؟ ما هو انت بتقولي دلوقتي روح الجيم ونام كويس واعمل حاجات ترفيهيه في النص و طب ما انا حاسس بالذنب اصلا. يعني او انا مش حاسس بالذنب، ما اعرفش اسمها ايه، بس انا حاسس ان انا متكتف. يعني انا شايف اهلي هناك او شايف ناس هناك او شايف حاجه وعايز اساعد بس مش عارف. فانت بتطلب مني اروح اعمل حاجه فن او حاجه لذيذه. لا مش يعني بتهيالي هو مش اصلا هعرف. بيحاول يقول لك ان هي الحاجات دي مش فن. انا بالظبط، انا مش طالبك ان تعملها كفن، انت مش هتعملها كترفيه. حلو قوي. الحاجات دي مش ترفيهيه. انا لما اجي انا بقولش ان انا بروح الجيم، بس لا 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 لا، انا بقول لك بتكلم. اللي انا بعدي فيه كل يوم، اللي انا كباسل انا بعدي فيه كل يوم. ان انا لو جاي رايح الجيم غصب عني بيجي في دماغي ان هو هناك ما عندوش جيم، هو هناك بيموت، او هو هناك لو فكر ينزل يروح حته ممكن فاهم قصدي؟ انا بقيت لا انا واصل بقى يا جماعه المرحله انه انا بقيت لما اصحى بقول الحمد لله اصلا.
بفتح الميه وبغسل وشي. يعني الواحد دخل في دوامه غميقه قوي، انه اي حاجه بتعملها ان انت تدوس على الزرار النور يفتح. ايه ده؟ الحمد لله ده ما عندهمش هناك. فانت بقيت داخل على حاجه اصلا ان انت مشاكلك الشخصيه اللي هي بقى اي حاجه. العربيه بتطلع صوت، العربيه مجنناني، المدرس بي بيغلس عليا، صاحبي بتنمر على كل الحاجات دي بقت دلوقتي اتفه من التفاهه. لا وبعدين بتبقى هي بالتالي الحاجه الازيد لما انت بتبقى الناس شايفاك ان انت متضايق قوي طول اليوم، فيقولوا لك طب ما تيجي، طب تعالى معانا نخرج شويه مثلا. انت على طول بتبقى اللي هو او السوشيال ميديا. يا جماعه معلش انا البتاع وسع مني، بس لا انا صح فجاه بقيت عايز اقول لك، حاسس ان انا في سيشن. انا عايز اقول لك حاجه، انا غصب عني، انا مش من النوع اللي بيروح يواجه وبيتكلم، بس انا بقعد على السوشيال ميديا، بقعد انزل حاجات لفلسطين وبقعد اعمل ومش عارف ايه وكده، فبالتالي بخش اشوف ستوريز عشان اشوف ايه اللي حصل، وببقى متابع وبتاثر وكل حاجه. وبعدين فجاه اخش على مثلا واحده في حفله ومنزله، يعني غصب عني جوايا ببقى اللي هو اخس او لا عايز اقول ايه. اتكلمنا انا وانت في الموضوع ده قبل كده كتير. فاهمين عايزين عايز اقول فاهم ايه. قصدك، اللي هو فاهم قصدك. انت فين؟ انا مصدوم، مع انه يا جماعه طب ما هي على فكره هي ممكن تبقى هي مالها اصلا عادي، ممكن تبقى هي مش بتاعتها عادي، هي مش مهتمه، ممكن تبقى هي مهتمه وده اللي بتعمله عشان هي قاعده بتعيط بقى لها 6 ايام في البيت مثلا. بالظبط. انا ما اعرفش بالظبط. بس بص، هو في كذا نقطة عايزين نتكلم فيهم. النقطة الأولانية خالص عشان ناخد من الحتة اللي احنا بنتكلم فيها، اللي هو انت مش عارف تستمتع طول انت رايح الجيم والناس والمية والحاجات دي كلها. في نوعين من الناس. في ناس هيبقوا الإحساس ده أصلا مخليهم ممكن يعرفوا يتعاملوا مع مشاكل كانت عندهم بطريقة إيجابية شوية، ودي حاجة غريبة بس حصلت. ان هو يا ده انا كنت حاسس ان اللي عندي ده كان اوحش حاجه، ده جبل، بس دي الناس دي بتعدي بحاجات انا عمري ما اتخيلها اصلا. بالظبط. ما تشوفها بلوه غيرك بالظبط. فاللي هو لا ده انا ده الحمد لله. فدي تخلق اصلا حته شويه من الرضا، وممكن تساعد الشخص ان هو يتغلب على حاجات او مشاكل عنده. فده بارتيشن من الناس. في بقى نوع تاني من الناس اللي هيعملها بطريقه سلبيه اكتر، اللي هو ايه، ده انا مش مفروض اصلا ازعل، ده انا مش مفروض احس اصلا بزعل على اللي عندي، او انا مش مفروض اصلا اعمل اي نشاط، ده انا مش هخرج، ده انا مش هنزل، ده انا مش هتكلم، ده انا مش هتبسط. بيعاقب نفسه، يعني بيعاقب نفسه بالاحساس بالذنب بقى، من غير ما يعني من غير ما ياخد باله، يأثر عليه بالسلبيه اكتر حتى من مجرد الاحداث. فيبقى عنده احساس متراكم بالذنب، ويفضل مش عايز يعمل حاجه، مش عايز يخرج، مش عايز يتكلم، يعزل نفسه، ما يتكلمش. يبقى يتشكل عنده بقى مشاعر انه حتى الحاجات اللي هو حاسس بيها هو مش بيفاليديتد، مش بيشوف لا ده انا مش زعلان، لا ده انا مش مفروض ازعل اصلا، فيعلي على المشاعر بتاعته. فانت في شقين من الناس، وفي نوعين هيتصرفوا للاحداث زي ما انت بتقول. فاللي احنا محتاجين بس نعمله انه نشوف بقى الاكزامبل ده، ونشوف الاكزامبل ده انه الشخص الاولاني ده دي حاجه بتساعده فماشي، ممكن دي حاجه كويسه. الشخص التاني لا، نبتدي نحاول، طب ما انا طبعا مقدر اللي بيحصل كله، بس طب ما تيجي نشوف مشاكلك، طب ما نقدر نساعد في مشاكلك دلوقتي ازاي. فاهم؟ انت بترجع تفكره تاني ان هو في حياه بتحصل انت عايشها، ودي اللي انت فيها دلوقتي، وفي حياه تانية الناس للاسف بيتعرضوا لها من مشاكل، من الحاجات اللي عماله تحصل في الكوارث يعني. فاحنا عايزين نفصل ده وده شويه، بتعمل عارف اللي هو ايه، جراوندنج او رياليزيشن، انه لا ما دي برضو حياتك، ودي فيها حاجات وعايزين نساعد فيها برضو. ده مش معناه ان انت ما تستاهلش المساعده او ما تستاهلش، لا ده احنا انت برضو تستاهل المساعده، بس في الشق اللي هو بتاعك انت. فدي نقطه الاولانيه اللي هي بتاعت الاحساس بالذنب او الحاجه دي. النقطه التانية بقى بتاعت انه، ودي حاجه حلوه، انت بتقول انه مثلا حد عامل شير لحفله او حد خارج او حتى بيضحك او شير ميم ولا بتاع، وهو ده وقته. هو انت ايه، انت مش عايش معانا ولا ايه؟ انت قلت حاجه حلوه جدا، ان هو طب ما انت ممكن الشخص ده هو قاعد، دي طريقه التنفيذ بتاعته اصلا، يعني ممكن يكون هو ده اللي بينفذ بيه عن نفسه. طب هل ده معناه انه ده غلط او صح؟ ما حدش يعني، انا ما اقدرش ادايركتلي اعرف الشخص ده عمل ده ليه. يعني انا ما اقدرش اعرف ان هو ممكن يكون هو عنده مشاكل، فدي الطريقه الوحيده اللي بيتصرف بيها وهكذا.
بس زي ما انا بقول لك، انا المهم ان احنا نبقى عارفين مش التارجت اصلا حتى من العلاج النفسي ان انت تبقى فرحان او يور هابي او انت مبسوط. انت عايز تتعامل تتكيف على الوضع الحالي اللي احنا فيه. فده التارجت بتاعت الحاجات اللي انا قلتها لك. احنا مش مجرد عايزين الواحد يضحك ويتبسط ويخرج، لا، مش في وسط اللي احنا فيه ده مش طبيعي ان الواحد يبقى مبسوط يعني. دي احساس اصلا مش ده اللي احنا التارجت بتاعنا. احنا التارجت اللي ساعات كتيره بنشتغل عليه التكيف، انك تقدر تروح شغلك، تنزل، تتكلم، تعمل، يبقى فيه وقت انت بتعمل فيه الاساسيات بتاعت الحياه ومش بتسقط حاجه بقى منها عشان احساس الذنب اللي انت قلت عليه. انا في حاجه ساعات انا بعملها يعني مش عارف ده صح ولا غلط يعني، بس الحاجه اللي انا ساعات بعملها ان انا بفكر كتير ان انا ما اقدرش اتحكم في اللي برايا. انا الحاجه الوحيده اللي ممكن اتحكم فيها هو نفسي، صح؟ فانا الحاجات الوحيده اللي انا اتحكم فيها هي نفسي دي، بما معناه انا ساعات ببص لها ان انا باخدها ان انا لا، انا مش زي ما تقول ايه، خدها بس ان انا بقول ان هي مش عارف ايه المصطلح الصح، بس مش انا مش هتكسر او مش هتهزم ان انا كمان انا حتى الحاجات اللي انا بعملها اللي انا عارف انها صح هوقفها علشان حاجات انا مش عارف اعمل فيها اي حاجه، مش عارف دي برايا. فاهم قصدي؟ فهي انا بقيت باخدها ان انا اللي هو لا، هو انا ما ينفعش ان انا كمان كل حاجه وحشه حواليا. وكمان الحكام حاجه اللي انا كنت بعمله مثلا زي مثلا بس بيقول مثلا بروح الجيم مثلا باخد بالي من صحتي مش عارف ايه، هو انا لو سبت الحاجات دي هبقى انا شخصيا اكني انا خسرت. انا كسبت كل الحاجه، الناس اللي انا متضايق منهم اكشن انا كسبتهم. لا بس انا ممكن معلش احنا دلوقتي بقى دخلنا في سيشن بجد، تمام؟ بس انا في الحته بتاعت الجيم والحاجات دي كنت بتكلم على التقديري، ان انت بتقدر حاجات كانت عندك على طول تفتح ميه تنزل. طبعًا فانت طبعًا. بقيت في حته تانية خالص، انت بتقدر اللي انت عايش فيه واللي ربنا مديهولك، الرضا. طبعا الحته التانية اللي هو يعني انت برضو في الاخر يا مان بني ادم اكيد طبعا، وعندك مشاعر طبعا. فانت لما تيجي لو انت بتقول دي قوة خارجة، لان طبعا هي انت اسرائيل مش عايزاك انت لا ولا حق يعني بس انت يعني متأثر. فانت بتقول دلوقتي ان انا هحاول ان انا ما اتأثرش عشان الحاجات اللي بتحصل دي برايا. مش بقول لك ان انا هنزل اخرج هو ده اللي بقوله بقى. انا بتكلم بس قصدي الحاجات اللي انا عارف ان هي لصحتي النفسية، مش لهزار وضحك وفقط وخلاص، وانا اللي هو نازل اخرج بقى واعمل لي مش عارف. لا انا بتكلم اللي هو حاجات لصحتي النفسيه، زي مثلا ان انا بروح الجيم، بصحى بدري، شايف شغلي، مش عارف مين، حاجات دي ده اللي انا بالنسبه لي لازم افضل مركز فيه. هقول لك بقى ليه يا دكتور. اوكي. دلوقتي مثلا كل واحد مشاعره بتبقى مختلفه عن التاني، وكل واحد صح ولا يعني أكيد. بيتلقى الصدمه اصلا بطريقه مختلفه. في واحد تماماً. ممكن ينزل يحفل 6 ايام من غير ما ينام، واحد تاني يقعد في سريره ويغطي نفسه. طبعا صح. كل واحد عنده رياكشن مختلف عن التاني. بس مثلا اللي انا كنت بقوله ايه، ان احنا كنا قاعدين من كام يوم مثلا، احنا مصورين حلقات حلو، عندنا 3 حلقات، وحلقات فيهم حلقات مفيده جدا جدا جدا. يعني انت مش متخيل الحلقه، احنا في حلقه منهم مستنيين ننزلها لان كل الشباب هيستفادوا استفاده رهيبه. تمام. فجي مره كريم وقعدنا مع بعض قال لي باسل تعالى نشيل الحلقات الهزار نركنها لحد ما الدنيا ان شاء الله تبقى احسن، وتعالى ننزل الحلقه المهمه. قلت له طب خليني ابص عليها. وصلت لدرجه ان انا وانا بتفرج الانترو، الحلقه 2.5 ساعة بتفرج على الانترو. انا ما شفتش الحلقه بس اول 30 ثانيه شفت وشي وانا بقدم الحلقه اللي هو الحته. رجعنا لكم حلقه جديده النهارده يا جماعه. لا في فرحه وفخر، وانا عارف ان في حلقه جامده، والانترو في انرجي مش عادي طالع مني. اول ما 30 ثانيه قمت قافل كلمه قلت له بص انا مش عارف اشرح لك ازاي، بس الفرحه اللي في عينيا واللي في صوتي اللي طالعه في الحلقه دي قبل الاحداث مش قادر يا مان، مش هقدر انزلها. صح. لان مش هعرف امشي في الشارع، حتى حكم الناس عليا خايف منه. فاهم قصدي. عامه فاكر لما احنا كنت بقولك في اول الحلقه ان في ناس في السوسايتي، وازاي انه في الاخر المجتمع كله في ناس من جميع الاطياف والكلام ده كله، ده اللي بيحصل دلوقتي ده مثال حي للي انا كنت بساله لك من شويه، ان احنا في النص في ناس بتتاثر، كل واحد بيتاثر بطريقه مختلفه. وزود على كده بالذات الناس اللي عندها حاجات
كمان متاثره بيها زياده، زي مثلا واحد زي باسل اللي هو اصلا عنده جزء من اهله في فلسطين. بالظبط. يعني انا في اوكرانيا بصراحه ما تاثرتش التاثير طبعا اللي هو عشان انت مش حاسس بالدايركت. ما ده اللي فعلا حصل. احنا هنا عشان دول اخواتنا واهالينا ودول يعني، واحنا عارف اللي هو ده دول ناس مش مجرد ناس غريبه عليك، ده ناس عايشه معاك وقرايبك واهلك فلا التاثير الصدمه طبعا مختلف تماما عن لو حصلت المشكله دي. وهو على فكره العالم مليان مشاكل يعني. ده الكلام ده بحكم كمان انا بكلمك ان انا بشوف مثلا، وده بيرجعنا لنقطه ان انا بشوف لاجئين، انما التاثير اللي انا بشوفه من ناس كتيره منهم واللي بيحصل دلوقتي، لا ده في طبعا تداعيات عليا انا شخصيا غير عاديه يعني. طبعا يعني وهو بالمناسبه انت قلت نقطه حلوه قوي، انتوا خدتوا بالكم انتوا لما اتكلمتوا عن حته الجيم، كل حد فيها بص عليها بطريقه مختلفه. طبعا. انت حسيت شويه انه انا ازاي بروح اصلا، الناس دي ما عندهاش جيم، ما عندهاش ميه، وانت بصيت انا لو انا ما روحتش الجيم هم هيكسبوا. هي دي اللقطه بتاعت ان كل واحد فينا بيبرسيف الحاجه، بيشوف الحاجه من منظور مختلف، فبالتالي طريقه التعبير نفسها والتنفيذ هتبقى مختلفه اصلا. طبعا. وهي دي يعني دي نقطه برضو مهمه. وبالمناسبه عايز اقول لكم على حاجه، اللي انت قلت عليه بتاعت الحلقه، يعني مثلا انا وجودي دلوقتي دي طريقه مني في التنفيذ عن المشكله. طبعا انا عايز اتكلم في حاجه انا عارفها وشغال فيها عشان اقدر يعني عايز اتكلم، عايز اقول. فدي طريقه تنفيذ. الحلقات اللي انتوا بتعملوها دلوقتي بدل ما تعمل حلقات فيها انرجي وفن، لا انت عايز تشرح، عايز تساعد، عايز. فده اصلا ده اللي انا بتكلم فيه، انه ده بقى بالطريقه الاستخدام الايجابي للاحداث. مش ان انا مش طالب انك تفرح، انا طالب انك تدور انت تقدر تساعد ازاي. انت تقدر تعمل مسج على، انت عندك مثلا 1,000,000 فولور عندك بتاع، هتعمل مسج توعويه حلوه جدا، ده الرول مثلا بتاعك. حد تاني يقدر يقدم معونات دايركت بقى، عايز يبعت فلوس، يبعت تبرعات، يبعت مش عارف ايه. طب حد يقدر يساعد لوجيستيكيا، اللي هو لو في حد محتاج مساعده في اللي حواليه، حد مصاب، حد بتاع، يقدر يوصل ده. فالطريقه بتوصيل المساعده بس عمرك ما بتحس ان انت بقيت مكتمل في ضميرك؟ مستحيل. لا مستحيل طبعا. مستحيل. فاهم قصدي؟ عشان ما مسكتش السلاح ورحت هناك. لا فاهم؟ مستحيل، ده مش مستحيل. هيحصل. ده اصلا بقى اصلا بره الموضوع. واللي هو بالعكس، انت اصلا دايما هيبقى في حته، انت لو بتعمل 99 حاجه ممكن مخك يقول لك الواحد 1%، 99%، الواحد في المية دي انت ما عملتهاش ليه وانت اقل يعني. وانت فدايما الفكره الملحه والحاله مش شرط تكون قايمه على البيهيفير اللي انت بتعمله او الاكشن انت بتعمله، عشان هو الشق النفسي متقسم يعني في تقسيمه لذيذه اللي هي الثلاث حاجات: الافكار، المشاعر، البيهيفيرز او الاكشنز او السلوكيات نفسها. مش شرط الثلاثه بيأثروا على نفسهم. ان انا مثلا ممكن اجيب لك فكره ان انت مش احسن حد، او انت مش شغال كويس، هيجيب لك ده مشاعر ايه؟ انت تبقى متضايق، مكتوم، بتاع. طب هتتصرف فيها ازاي؟ هتقعد في بيتك، مش هتتكلم مع حد. فادي ثلاثه هو ربطوا في بعض. ومش شرط الثلاثه يكونوا ماسكين في بعض، يعني هم ماشي كل واحده فيهم ممكن تؤدي للتانية، بس مش شرط يكونوا متماسكين مع بعض. فهي دي اللقطه اللي احنا بنتكلم فيها، ان هو التوزيع بتاعت الشخص مش كله زي التاني. انت حد هيبقى حاسس ان هو لو ما قعدش على السوشيال ميديا 6 ساعات وكل بوست عمل له شير، فهو كده قصر. انا كده ما عملتش الدور بتاعي. في ناس كتير على فكره، انا اعرف ناس كتير كده. يس لا يعني مثلا وده اللي انا بحاول وده اللي كنت بحاول اقوله لك، ان التعامل مع الناس مختلف. مثلا يعني ده الطريقه مثلا او الحاجه، وانا بتكلم مع باسل مثلا غير وانا بتكلم مع مهند، لان انا مقدر باسل جاي منين، مع غير ان انا بتكلم مع مهند انا عارف هو جاي منين. الاجتماعيات دي او علم الاجتماع بقى اللي بيقولوه ده، ما بين مش بس حاجه نفسيه، بس هي السلوكيات. الفتره اللي جايه هتبقى صعبه، ومحتاجه ان اللي يبقى البني ادم على طول ذكي، ان هو عارف هو بيتكلم مع مين ازاي. وفي نفس الوقت دي الطريقه بتاعه المسانده اللي انت تقدر تعملها للناس. لان انت نرجع تاني لنفس الحته، ان انت مش هتعرف تعمل، يعني لازم تتحكم في اللي انت تقدر تتحكم فيه. انما ازاي؟ بس كمان في الطريقه الايجابيه اللي انت بتقولها، ان انا استعمل كل اللي انا اقدر اعمله، اللي انا اقدر اعمل فعلا بيه. زي ما باسل قال كده من شويه، ان احنا في الاخر قلنا لا ده احنا هنعمل مثلا حلقه نوعي ناس ازاي ان هم يعملوا تبرعات، ازاي جبنا مثلا بالزبط. مهند يتكلم على الصدمات، جبنا دكتور وسيم السيسي، ازاي ان احنا نساعد. ده اللي احنا نقدر نعمله بالظبط كده. ده اللي احنا انا يعني يا ريت نقدر نعمل احسن من كده. انا والله نفسي ان انا بقيت دلوقتي اللي هو
لا ده انا عايز اسافر بره اعمل حلقات مع ناس وممكن تبقى حلقات بالانجليزي وبقينا انا وهو بنفكر ان هو احنا ازاي ممكن ننشر وعي عن العرب اكتر واكتر مثلا. ف دي الحاجات بقى اللي هي الايجابيه اللي انت بتتكلم عليها بالظبط. ودي فيها يعني ان انت بترد بيها بقى على الحته اللي هي جواك مخك اللي هو وانت عملت ايه؟ انا عملت كذا كذا كذا. بتقلل من واقع الفكره السلبيه اللي ممكن تتولد منها حسه الذنب. حلو. ده حل من الحلول، ده حل طبعا. من الحلول ان تساعد البني ادم ان هو يهدى. بالظبط. ان انت عارف اللي هو انت بتديله اهو انا عملت ايه، مش مثلا بتقول مش لنفسك انت عملت ايه. بتفكر نفسك بتقول انا عملت ده. طب انا ممكن اعمل اكتر، ممكن، بس انا عملت. عارف في فرق بين اللي هو انت ما عملتش وعملت ممكن تعمل اكتر. دي في حد ذاتها اصلا انك تبقى واخد بالك منها، دي مهمه جدا. اوكي. وكمان مع الوقت انت في نقطه بس عايز ارجع، كريم قالها حلوه قوي، بتاعت ايه؟ طب انا اقدر اساعد ده ازاي واقدر اساعد ده ازاي؟ وهو دي بقى مهمه. حته الثانيه حته الكوميونيكيشن او التعامل التفاعل. انه انا دلوقتي مثلا النهارده باسل عايز ينزل نقعد نشتم في اسرائيل، ده اللي احنا عايزين نعمله النهارده. انا جاهز كل يلا يوم كل عارف ثانية. ننزل احنا نقعد، ده اللي انا عايز اعمله دلوقتي. طبعا ماشي. طب احنا لا، انا النهارده عايز انزل ما نتكلمش، نفضل قاعدين كده نشرب قهوه نعمل بتاع، مش عايز اتكلم. طب انا النهارده عايز ان انا انزل عايزين نعمل حاجه النهارده، لما تبرعات، نجيب تبرعات، نتكلم مع ناس، نحاول نوعي. عارف انت فين؟ مهم ان انت تسأل وتعرف الشخص اللي قدامك في أي حتة، فانت تقدر تساعده على اساسها. انما انت ممكن دلوقتي انت مش قادر تتكلم، او انت مطالب منه ان هو طب ما تحكي لي، طب ما تقول لي، طب انت حاسس بايه؟ لو مش عايز اقول لك، مش حاسس ان قادر احكي دلوقتي، انا عايز اعمل حاجه تانية. فدي برضو تفرقه مهمه قوي في حته المساعده، فاهم؟ لغيرك اللي هو لا ده انت في المكان ده هنا، انت هنا دلوقتي نعمل ايه فيه. تسيبه براحته او تمشي على هواه. بالظبط كده. دي بتريح برضو، بتريح جدا، وبتخلي ان التعامل سهل. ان هو انا عارف ان انت لما انا هكلمك انت هتبقى متفاهم انا فين، مش مطالبني ان انا احكي لك او كده. يعني انت انا مش مطالب من، او مش مطالب ان انا دلوقتي ما عنديش طاقه مثلا ان انا اعمل حاجه توعويه او ان انا اخش على السوشيال ميديا. ما تطلبش مني ان انت لا لازم هنخش وهنعمل شير، لا انا مش قادر دلوقتي، انا ممكن اعمل حاجه، انا عايز اشتم، فاهم؟ فاي وقت ممكن تشتم عادي، بس انت دلوقتي مش قادر، انت عايز تعمل حاجه تانية تبص عليها من الناحيه دي. هي المشكله كمان ان ساعات الشخص نفسه هو اللي بيطلب من نفسه. ايوه. يعني فاهم؟ ما تقوم يا باسل حط ستوري دلوقتي، انت ايه؟ انت اتعودت ولا ايه؟ اتعودت. اتعودت؟ دي البق ده بقى انت مجنون. البق ده هو انت لو انت ما نزلتش، ما هو انت في ناس كتيره قوي بيتفرجوا على حاجتك وبيعملوا زيك. او الرساله ممكن ما توصلش، كانت بتوصل ل1000 دلوقتي بقت توصل ل100، او انت بقيت مكسل، بقيت فاهم قصدي؟ فانا اكشلي انا مشكلتي مش في ان كريم بيقول لي ده انا مشكلتي ان انا بقول لنفسي وبقعد اجي على يعني، فاهم قصدي؟ فاهم قصدك. وهو بص، اوحش كريتيك للشخص نفسه، يعني اكتر حد سخيف ممكن الواحد يتعامل معاه الصوت اللي جواه اللي بيقول له اعمل، يعني ده اسخف من اي حاجه. وهو ده اللي انت بترد عليه بالحاجات اللي انت بتعملها قبل ما هترد على صحابك او ترد يعني انت عارف في جمله انت قلتها حلوه قوي، اللي هو ايه؟ انت خايف ان المجتمع يقول ايه ده حط صوره مبسوط بيها. انت هتقول كده، بس هو مش المجتمع اللي فارق معاك، هو انا اصلا انت اللي فارق معاك. يعني انت كلمه بتستعمل المجتمع كحجه، بتبروجكت عليها او يعني بتحط عليها الحته دي انه لا ده اللي هيقول او هيتقال عليا، او يعني كلام الناس ماشي. طبعا في شك مجتمعي طبعا في الموضوع، وان انت لو عملت حاجه الناس بالفعل هترد. يعني ما هو لسه من كام شويه ناس متجمعه قدام ماكدونالدز وعمالين مش عايزين حد يخش الفرع مثلا يعني. بس انت في بقى حته اللي جواك ده الاساسي اللي عمال انت ماسك فيك، اللي هو هيقولوا كذا هيعملوا كذا، فهو الصوت ده هو اللي بيحركك اكتر من اي حاجه الناس هتقولها. يا جماعه بمناسبه ماكدونالدز والدكتور اتكلم عليه، احنا شغالين على حلقه بس لسه مش لاقيين الضيف المناسب. الحلقه دي هتبقى بتتكلم عن المقاطعات ويعني ايه فرانشايز، والفلوس دي بتروح لمين، وايه اللي بيتظلم في الموضوع ده، وايه اللي ومين اللي ما بيتظلمش واللي لازم نقاطعه واحنا مش عارفين بالظبط. فاحنا دلوقتي بندور على ضيف يبقى يعني اون سبوت ان احنا نجيبه يتكلم في الموضوع ده. نرجع ليك يا دكتور، الحته اللي انا كنت بتكلم فيها بتاعه التعود. دلوقتي انا شفت فيديو وهحطه لكم برضو. في بنت حاطه نفسها وهي بتتفرج على الاحداث اول يوم وبتعيط بتعيط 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 ومنهاره وهي قاعده على الكنبه في بيتها. وبعدين جايبه لك بعدها بعد شهر
او بعد، احنا دلوقتي خلاص داخلين على شهر تقريبا في الحرب دي، بعد شهر قاعده بتتفرج على التلفزيون. وهي البنت كانت بتحاول توصل رساله، يعني هي مش انا مش عاملاها اللي هي بتهزر يعني. وده فعلا بيحصل. التعود على طبعا. الحاجه سواء كانت سيئه او حلوه طبعا. بتفقد من حلاوتها او وحشتها او قسوتها او حنيتها. صح. ده ايه ده حاجه برضو في الصدمات. يعني بص، ده ليه كذا، يعني ممكن نناقشه من كذا حته. الحته الاولانيه حاجه اسمها الكومباشن فاتيج. يعني في بعض كومباشن فاتيج، من اسمها كده كومباشن اللي هو التعاطف. العاطفه، والفاتيج اللي هو خلاص الواحد تعب او مش قادر. ففي بعض الاحيان بيحصل الكومباشن فاتيج ده. مثلا دي من الحاجات اللي بنشوفها كتير جدا في المجال الدكاتره والمجال النفسي او التمريض او كده، اللي هم بيبقوا قاعدين في طوارئ. صح. وانا عمال شايف ناس داخله وخارجه، وللاسف في ناس منهم بتموت. فخلاص ان هو عيان في التاني في التالت في 20%، خلاص انا مش هينفع ان الرياكشن بتاعي يبقى اللي في الاول زي اللي في الاخر. ودي طريقه ساعات الحاجه انت جواك حلو الاكزام. صح جدا. مثل حطيت نفسي مكانهم. صح جدا. مثل على كبير قوي. يعني هو اللي بيحصل ان انت بيحصل يعني تكيف نفسي، انه خلاص انت مش هتتعامل في الاول زي اللي في الاخر. وده طريقه ان انت خلاص بتقلل من الانتنسيتي جواك، مع ان الانتنسيتي الخارجيه زي ما هي بالمناسبه. يعني انت الخبر اللي انت شفته بالعكس، يعني احنا ممكن نارجيو ان اللي عاملين بنشوفه اخر كام يوم اسوأ بمراحل من اللي حصل في الاول، وعمالين بنشوف مهازل ما بتقلش. عارف الوضع ما بيخفش، ده بيزداد سوءا. بس التقبل او الطريقه اللي انت تعاملت بيها هي اللي اختلفت، مش الموقف نفسه. ودي ساعات بتبقى حاجه بروتكتيف الشخص بيعملها من غير ما ياخد باله، عشان يقلل من واقع الحاجه عليه. عشان لو هو ما عملش كده الدنيا ممكن تزداد سوءا جدا في نفسيته. هيبتدي بقى نخش في المراحل اللي احنا اتكلمنا فيها، اللي هو تقعد بقى خالص ما تتكلمش، ما تخرجش، ما تروحش شغلك، ما تتكلمش معاه. بيدافع عنك حرفيا. يعني هو انت دي حاجه بروتكتيف، اللي هو لا احنا هنحمي منها. والاكسبلانيشن التاني بتاعه بقى اللي هو متعلق بفكره التعليم او الاديوكيشنال سايكولوجي، اللي هو الديسنسيتايزيشن. انت اي حد فينا لما بيتعرض لحاجه بمقدار مثلا معين على فترات معينه بيبتدي يتعود عليها. زي مثلا انت قلت حته الجيم، لو انت قعدت ترفع نفس الريبس بنفس السيتس بتعملها كل مره، هتبقى ايه اللي هيحصل؟ ولا حاجه. هتبتدي تبقى خفيفه بالنسبه لي اصلا. بالظبط، هي ده اللي بيحصل. انت الديسنسيتايزيشن عمال بتدي ستيمولس او بتدي حاجه خارجيه واحده متكرره لحد ما حصل تاقلم عليها، فانت الايفكت او الحاجه بتاعتها بتقل. هل ده حاجه غلط او حاجه بتعيب في الشخص نفسه؟ مش نسيسيرلي، دي حاجه ميكانيزم هو بيشتغل جوه المخ نفسه. يعني لو انت ما حسيتش بنفس الايفكت ده مش معناه ان انت شخص اسوأ او شخص اوحش. بس اوكي، هو بالتالي بس عايز يقوله طب بس ده غلط. مش لا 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 لا. انا اللي عايز اقوله انه اللي جوه نفسيه الشخص في يوم رقم واحد، هل هو نفس اللي جواه يوم 30 ولكن محمي او متغطي بلا مبالاة او بانه بتنميلة معينة، ولا هو فعلا من جوه خلاص بقى عادي، انا شايف واحد ميت قدامي ساعة دم ومكمل؟ لا هي بص يعني قصدي هي اسمها ايه اللي هي بتبقى التأقلم نفسه او الكومباشن نفسه، يعني قصدك ولا قصدك ان انت مش عارف، انت كشخص حاسس انه تمام بس انت بتتأثر وانت مش عارف. فاهم قصدك. بص هو بصراحة يعني دي بتفرق شخص عن شخص، بس هي في اغلب الاحيان مش شرط تكون ان انت قل واقع القتل خالص. هو بالعكس هي دي طريقة زي ما نقول لك حماية ليك. يعني مش شرط ده معناه ان انت اتعودت على حاجة. في وارد يحصل تعود على حاجة، وده بقى المشكلة. يعني ان انت لو اتعودت على المنظر بتاع القتل او الدم او الحاجه وبقى حصل تأقلم عليه، دي ممكن تكون مشكله مش العكس. فانت محتاج عشان كده تعمل جراوندنج لنفسك، ان انت لا ده احنا عايزين نشوف هو ده معناه ايه يا جماعه. هو انت اللي بتشوفه ده مش فيديو، ده انت بتشوف كذا كذا. يعني بتعمل ايه؟ بترجع تعيد استدراج الفكره نفسها اللي ممكن تكون دخلت جوه عشان واستخبت، بانك انت تعمل حاجه واقعيه بيها. وبالمناسبه دي من لما انا قلت لك انك تقلل عدد السوشيال ميديا الدخول مثلا او الحاجه اللي انت بتشوفها، دي من الادفانتجز بتاعتها مش العكس. انك انت لما الموضوع يبقى ليه وقت وانت داخل ومتاهب نفسيا ان انت داخل تشوف في الوقت بتاعه، غير لو انت بقى العادي بقى عارف بقى روتين يومي ان انت قاعد بتمشي كده السكرين، يعني قاعد عمال بتمشي. لا هو الموضوع مش مجرد حاجه روتينيه يوميه، لا دي حاجه
مهمه، دي حاجه كبيره والواقع بتاعها اساسه كبير، فلازم يبقى انا متاهب ان انا اشوف بقى. انا قاعد دلوقتي هجهز نفسي ان انا اشوف. بس كمل. لا انا كنت هقول وبالتالي طريقه التعامل معاها هي اللي هترجعنا بقى للحته اللي انا كنت بتكلم عليها، اللي هو ايه، طب انت هتعمل ايه بقى، او انت هتتصرف ازاي. فاهم الفكره؟ هي دي تيجي من هنا. انما انت اللي انت تبقى اللي احنا خايفين منه ان انت توصل مثلا لحته ان حصل تاقلم فخلاص ما انا هعمل ايه بقى. ده الخوف، ان انت يبقى في حته اللامبالاه دي تخش كمان في حته الاكشنز او حته السلوكيات. ما انا هعمل ايه، ما خلاص، ما هو واضح ان انا مالياش يد في ده الخوف، او ده الحاجه اللي انت. بس ده بقى شق اجتماعي اكتر كمان، يعني اللي هو زي ما انت كنت بتقول اللي هو ايه، انا ده هم كده كسبوا. هي دي اللي ممكن نجيب منها الحته دي شويه، ان هو لو انت حسيت ان انت اتعودت قوي على اللي بيحصل اب تو ان انت مفيش حاجه هتتغير اني واي، هو دي حته الهوبلسنس بقى اللي احنا عايزين نخاف منها يعني. الاستسلام. حلو قوي. الحته اللي انت لسه قافل عليها دلوقتي، اللامبالاه او ان هو اتعود او كده. نرجع بقى لاول الحلقه خالص. لما كنا بنتكلم ان في الصدمه اللي انت اللي هو بتاع طفل غزه، اللي هو طالع وبيتكلم واحنا هنموتهم واحنا هنفضل وباقون، اللي هو الرجاله الصغيره دي ما شاء الله عليهم. بس انت بتقولي ان الراجل الصغير ده هو مش اتعود، عنده في طفره كده دفاعيه معينه خليته راجل. بس ده كمان 6 شهور ممكن يقلب عليه بصدمه انه لو باب قفل هيترعب ويفتكر الايام السوداء. هل ممكن دي تبقى مرايه على موضوع اللامبالاه؟ يعني ممكن انا افتكر ان انا مش فارق لي او بتفرج، انا اصلا انا بصحى الصبح ممكن اقعد اعمل في الريلز كده فاشوف ناس بتموت. انا دلوقتي ما بقيتش يعني، ما انا خلاص بقى، انا بقيت 30 يوم بشوف ناس بتموت. ايوه. بس هل ممكن وانا بعمل كده يحصل لي الصدمه الغير مباشره اللي كنا بنتكلم عليها في اول الحلقه، ان هي تاثر عليا بعدين وانا شايف ان انا دلوقتي اصلا عندي لا مبالاه؟ بص دي نقطه حلوه جدا جدا، عشان دي اللي هرجع بقى افكر بيها، حته انه اللي عايش هناك الوضع مختلف تماما عن هنا. يعني طريقه التاقلم والطريقه اللي هم دخلت الاثنين في بعض. صح. يعني طريقه التاقلم اللي هناك حاجه تانية خالص، ما حدش هيعرف يشرح، مستحيل. عمرها يعني عارف اللي هو لو اكتر اعتى حد في الدنيا مستحيل تبقى انت عارف انك تقول لا ده دلوقتي بيعمل ده عشان مجرد يحمي نفسه. لا ده احنا بنتكلم يعني في بالتالي وضع ممكن الناس الوحيده اللي ممكن تقرب لده شويه لو حد مثلا في جيش ودخل حرب مثلا، ده الوحيد اللي ممكن نوعا ما يكون حسها سنه، ومازال عمره ما هيبقى زيهم لان دول هو رايح بمزاجه. بص دي نقطه حلوه جدا. كنت انا من حوالي كام سنه 3 سنين كنت بكلم مع واحد من زمايلي عن الفرق بين المسجون، بس دي بقى ملهاش علاقه بالموضوع بس ممكن نربطها بيها. المسجون اللي داخل عشان قضايا مثلا سياسيه او قضايا راي، والمسجون اللي داخل ظلم. الافكت النفسي طبعا على اللي داخل ظلم طبعا حاجه تانية خالص. انت اصلا انا بعمل ايه هنا، انا ليه هنا، انا ليه ده حصل فيا، زي ما انت بتقول الطفل بيقول هم ليه بيضربوني، هم ليه بيقتلوني. التاني هو في قضيه اتكلم عنها فتعاقب عشانها، في حته جوه مخه عواقب ولو حاجه نسبه في المية معينه، هو عارف ان انا داخل عشان الموقف ده. انما هي نفس الفكره، الشخص اللي في الجيش هو في تاهيل نفسي ممكن يكون حاصل قبلها للناس الافراد دول. انما للاسف اللي بيتضربوا دلوقتي في غزه هم اطفال وستات ورجاله، هم مش ناس متاهبه نفسيا ان انا ابقى قاعد عمال اتضرب كل شويه. فاي حاجه بتحصل الموضوع مور سيفير تماما عن لو انت حد اصلا داخل تبع الجيش طبعا. فدي برضو نقطه تانية. عشان كده بقول لك، فهي لا ده انت حتى المصطلح بتاع PTSD او الشيل شوك او كده اللي اتعمل على بتوع الجيوش، لا ده احنا بقى دلوقتي هتشوف الشكل بتاعه على ناس سنا صغيرة، مختلف الأشكال الأنواع كل ده. فالموضوع هيبقى مختلف خالص، فالتداعيات بتاعته يعني مختلفة تماما. however أرجع بقى الحتة اللي انت كنت عليها، بس اللي هي حتة إنه أنت بتعمل ده كالنمنس أو اللي هي التنميلة دي، لا هي ممكن تكون الطريقة اللامبالاة هي حاجة subconscious أو حاجة داخلية بتحمي نفسك بيها إن أنت تشكل ده أصلا. إن أنا عارف اللي هو إيه، حد مثلا ماسك بتوريه الصوره وعمال يبص من الناحيه الثانيه، بص هنا، لا مش هبص، مش عايز ابص. فاهم؟ في حته دينايل شويه او دينايليزم، ان انا مش عايز اصلا ابص على الحاجه عشان مش عايز اعتبر انها بجد موجوده. فحته مني جوايا بتحمي ان انا لا ده اكيد ما بيحصلش. هي ممكن تكون فيها حته اللامبالاه اللي انت بتقول عليها. لو انت اتاخرت ليه؟ طب لا مش عايز اعرف، مش عايز ما تقوليش عشان غالبا لو قلت لي هبقى خلاص انا عمال لامم الدنيا وبالعافيه، فلا انا مش عايز بقى اعرف. هي دي برضو نقطه تانية يعني.
طب وانت يا دكتور بقى كطبيب نفساني بتقولي بشتغل مع لاجئين وبالذات شغال في حتة يعني حساسة جدا وصدمات وتروما وحاجات كده. انت بقى ما بيجيلكش تروما غير مباشرة؟ الدكاترة دول اللي بيقعدوا يسمعوا قصص، انت اكيد بتسمع قصص وحشية جدا. بص اقول لك على حاجه. وبتتعامل معاها ازاي؟ الفولو اب حلو يعني، اللي هو دي عشان انا انا اتكلمت كتير عن الصدمه غير المباشره والسكندري تروما، اتكلمت عنها كتير النهارده. انا عرفتها اصلا خلال ازاي تفتكر؟ انا عرفتها من خلال نفسي اصلا. يعني انا في فتره بعد الشغل مع اللاجئين انا حسيت ان انا نفسي بقيت في حاجه مش صح، في حاجه بتحصل، بيجيلي كوابيس غريبه، عماله دايما مش عايز اخرج، مش عايز انزل اشوف حد، مش عايز اتحرك، مش في حاجه مش مظبطه. واللي هو وكان ساعتها الدنيا عندي ما فيهاش حاجه بتحصل دايركت عليا، ما فيش حاجه، هو بس انا بروح الشغل وبرجع وحياتي عادي يعني. فساعتها انا حسيت لا في حاجه غلط، فانا دورت عشان اعرف هو ده ايه، وعرفت هو ده ايه. فبقيت كده اللي هو اوكي، يعني ده اللي بيحصل ده مش حاجه وليده اللحظه، دي حاجه استابليشد ومعروفه. فبالعكس انت اكتر ناس اصلا عرضه للسكندري تروما ده بقى على مدار مش دلوقتي في الاحداث، الناس اللي هي المسعفين اللي بيتعاملوا مع دايما ضحايا، الناس اللي هم شغالين مثلا في البوليس او الحاجات اللي هو بيشوف بقى دايما ضحايا قتل وبيسمع حاجات مشاكل الابطال. اللي هو انت الناس عماله بتتعرض اصلا لحاجات، الدكاتره النفسيه، الدكاتره اللي شغاله في الطوارئ اللي هم بيشوفوا على طول اصابات، هي دي اكتر ناس بيجي لهم بقى العرضه اللي هي ايه السكندري تروما دي. فبالتالي اي حاجه انا قلتها في الاول او قلتها من شويه اللي هو ازاي تحمي نفسك بيها، هي دي اللي انت مطالب ان انت تعملها بره السياق اللي هو ان يساعدك فيه. بمعنى انت خلاص خلصت شغلك، خلصت حاجه بتاعتك، انت بقى هتعمل ايه لنفسك؟ انت مش هتبقى قاعد مثلا قاعد كده بتبصص في السقف مستني اليوم اللي بعديه يجي وتروح اليوم اللي بعديه وكذا. لا انت لو عملت كده انت خلاص انت بتدي المخ لا يعني عيش الموضوع. لا انت ليك حاجات بتعملها في حياتك الشخصيه، في اجتماعيات، في ناس بيحبوك، في ناس بتحبهم، بتنزل معاهم، بتعمل مش عارف ايه، طب انت ايه هواياتك اللي هتعملها وهكذا. فعشان كده بقول لك هي دي اول حاجه انا خدت بالي منها، واللي هو الواحد دايما بيبقى عايز يفكر نفسه بيها. طبعا مش على طول يعني بتفصل يعني بتفصل، بس الفصله نفسها ده جزء منه. الجزء التاني بقى حاجه اسمها السوبرفيجن. السوبرفيجن ده حاجه احنا لازم نعملها في الشغلانه بتاعتنا، ان هو انا اصلا بقعد مع حد في المجال النفسي اتكلم معاه، مشرف اتكلم معاه، انا حاسس دلوقتي ده لازم يعني، ده بالذات لو انت بتقعدوا مع بعض يعني بنقعد جلسات بوكا يعني دي جلسات بوكا فعلا، جلسات بوكا. بس لا هي بتبقى ساعات معموله يعني، ممكن تتعمل على شكل جلسات زي ما انت بتقول، انت تقعد مع ناس وكل واحد فيكم يتكلم، وممكن تعملها بطريقه بقى دايركت، ان انا مثلا بقعد مع حد اقول له انا دلوقتي حاسس بكذا كذا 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 وشفت الموقف ده، وبالذات الكلاينت او العيان ده سمع معايا شويه القصه بتاعته، طب ليه اشمعنى ده، فتلاقي ان انت عندك انت نفسك حاجه في تاريخك في اللي انت شفته ملمست معاك في هنا. فهي دي سبب ده ميزه الاشراف ده او السوبرفيجن، ان انت دايما احنا في الاول وفي الاخر احنا بني ادمين كل اللي شغال في المجال النفسي، فانت في حاجات بتاثر عليك بالايجاب، وفي عيان تلاقي نفسك عايز تهتم بيه زياده. طب تيجي تدور تلاقي ان ده بيفكرك مثلا اخواتك مثلا، فانت عندك عاطفه زياده عليه. حد تاني تلاقي نفسك شايل منه شويه عشان بيفكرك بحد كان عمل فيك موقف سخيف زمان. صح. فدي مهمه جدا في الشغلانه دي، عشان انت محتاج ان انت تبقى نيوترال وعارف تساعد كله من A to Z بغض النظر بقى عن الشخص ده فين. فيعني ده اجابه للحته اللي انت بتقول عليها يعني. طيب هل في اي حاجه انت شايف ان هي ضروريه ان احنا نشرحها للناس اللي بيتفرجوا علينا في الوقت الحالي احنا ما غطيناهاش؟ بص انا شايف ان احنا غطينا حبه محترمين حبه محترمين طبعا. لا احنا اتكلمنا في كذا حاجه، بس هو اللي انا عايز اقوله انه احنا دلوقتي بنمر بظروف استثنائيه يعني، واستثنائيه دي على اخواتنا في غزه من البشاعات، الحاجات اللي هم بيشوفوها بيعيشوها باليوم عادي، واحنا اللي عمالين بنشوفها من عارف اللي هو سبكتيتر، او اللي هو انا عمال اتفرج كمشاهد ومش عارف ان انا اساعد ازاي اعمل ازاي. فهو انا دايما بحس انه من احسن طرق التنفيذ، انا اتكلمت عنها بس انا عايز اعيدها تاني عشان اهميتها، اللي هو التنفيذ الايجابي، اللي هو انت ازاي تقدر تساعد. وده سؤال مش كل واحد فينا هيجاوبه بطريقه مختلفه، وكل واحد فينا اصلا ممكن يكون شايف ان الحاجه اللي عملها دي صغيره او كده، بس هو عملها ويفكر نفسه بيها. دي من اوائل النقط اللي انا دايما ببروموت ان الواحد يعملها. والحاجه التانية
مش عايزها تبان بشكل اناني او بشكل ان هو انت مستفرغ الموضوع او كده، بس لازم يكون في وقت انت عامله اليوم بتاعك ليك انت ولأهلك او اصحابك او كده. لازم دي مش غرضها مرة تانية ان انت تبقى مبسوط او فرحان او بتضحك او بتهزر، لا هي غرضها ان انت دي حياتك ازواج زي ما هي في حياة، دي حياتك وحياتك متطلبة منك كذا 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 1 2 3. فإن كون ان انت بتعمل ده مش معناه ان انت مش بتناقش القضية او بتشيل عن نفسك عنها او كده، لا هي ده معناه ان انت بتعيش حياتك انك انت ازاي تقدر تساعد. وهستخدم المثل تاني بتاع انت بتلبس الاكسجين ماسك عشان تلبس غيرك الاكسجين ماسك بس. انا كنت اصلا ناوي اقول لك ان انا هسالك سؤال سخيف او اطلب منك طلب سخيف، ان كل الحاجات الكبيره اللي احنا اتكلمنا عليها بحلولها كنا عايزين نقولها سريعا يعني بس مختصره جدا. يعني مثلا نبتدي الاهل الاب او الام يعملوا ايه مع اولادهم في الوضع اللي احنا فيه دلوقتي، اللي معرضين ان هم يشوفوا يحكي لهم ما يحكي لهمش، اللي هو قصدي حاجات بوينترز يعني. بوينترز اوكي حلو قوي. نمسك النقطة الأولانية الأهل محتاجين يتكلموا معاهم، يديهم سيف سبيس إن هم يتكلموا يعبروا عن اللي هم حاسين بيه يعني، ويدوهم إحساس بالأمان. ده مهم جدا إن أنت لا إحنا دلوقتي في أمان، بس إحنا إزاي نقدر نساعد. أشرح لهم، أحاول ما أعرضهمش لأي حاجة مرئية أو مسموعة على قد ما أقدر، وأحاول إن أنا أخلق روح إنه إحنا مع بعض، أنت مش لوحدك، أنت دي مهمة جدا جدا للأطفال. طب عندي معلش انا لسه فاكر بس السؤال دلوقتي هنا، هو المفروض الصح ان انا لو انا كان ابني او بنتي لسه ما سمعوش اصلا عن القصه باي شكل ما، هل الصح ان انا احكي لهم عشان يبقوا عندهم خلفيه مني قبل ما يعرفوا من بره؟ قال لك يعني فانا مبدا يعني كده ولا كده، حتى لو هم ما يعرفوش جم سالوني بتاع مفيش اي حاجه، انا اقعد اقول لهم بصوا يا جماعه بيحصل كذا كذا، بتديهم فكره عن اللي بيحصل بطريقتك او بمصطلحاتهم زي ما هو. بس قصدي ما نستناش لحد ما هم يجوا يسالوا، لا انا اصلا انا اللي افتح الموضوع. وهي على فكره ميزه الموضوع ده يعني لو ده حصل اصلا فدي حاجه كويسه جدا، لسبب ان انت اصلا لما بتبقى البرايمري سورس او اللي انت المصدر الاولاني للمعلومه تعرف تتحكم فيها وتقدر تشرحها بالطريقه اللي انت شايفها سوتبل او شايفها مناسبه للطفل ده. فدي ميزه اصلا انك انت تعمل ده، ان انت بتوظف المصطلحات الحاجات نفسها والكلام ده كله، عشان زي ما بقول لك انت برضو هيخش هنا السؤال بتاع الدور الاجتماعي او الدور المجتمعي، ان احنا عايزين نعمل توعيه للاطفال دي، في نفس الوقت مش عايزين نخليهم يبقوا متاثرين نفسيا جامد يعني. فحلو يعني دي اول خطوه المتهيألي المفروض الاهالي يعملوها مع عيالهم من بدايه من سن كام؟ بص هو مفيش حاجه يعني مفيش، مش هروح اقول لبنتي عندها 3 سنين يعني لا هي بس الفكره كلها مفيش حاجه دايركت مثلا بتقول ان بعد السن كذا، بس هو مثلا بنتكلم في سن 12 سنه مثلا 12 سنه. ايه ده 12 ايه ده يا باشا؟ انا بنتي عندها 6 سنين جت لا ان بعد 12 سنه ده اكيد انا قصدي عليه ان هو 12 صلى على النبي اللي هو كريم عنده حاله نفسيه بتعصب بسرعه. لا هي 12 سنه ده السن اللي هو خلاص الطفل بدا يبقى عنده ادراك وعنده مفهمه بالموضوع. كل ما السن هيبقى اصغر وكل ما تبتدي تبعد عن سن 12 سنه ده، فانت عرضه اكتر من الطفل ما يبقاش لسه عنده ادراك ان اللي انت هتشرحه له شكله عامل ازاي. هي دي حاجه ما هي الا متعلقه بقدره فهم الطفل المعلومات اللي انت بتقولها له. فهو احنا هنا بناخد بيز لاين جنرال تماما، مش بنقول انه عندنا، لا احنا بنتكلم في ان سن 12 سنه بيحصل فيه نوع من انواع الادراك الشخص ممكن يبقى فاهم فيه نضوج اكتر فاقل من كده ممكن يكون ده مش موجود. هل ده معناه ان انت مش هتشرح تماما؟ لا هتعمل ده، بس هيبقى طريقه توصيلك للمعلومه هي اللي هتختلف. فاهم قصدي؟ وفي سن طبعا اصغر من كده كتير، يعني متصور ان هو اصغر قوي من ان انت اصلا تو جو ده ديب معاه يعني. لا انا يعني لان انا بقول لك انا مثلا بنتي 6 سنين جت اتكلمت معايا في الموضوع يعني مثلا قالت لي اللي هو ده في بلدين بيتخانقوا مع بعض وبتاع اصلا فاهم. ما هو فاكر لما انا قلت لها ايه بقى ولا حاجه، قلت لها في بلدين بيتخانقوا مع بعض وفي مشاكل بيحصل دلوقتي في العالم وبتاع، فبس تمام احنا كويسين وبتاع. لا اسلحه طمنتها وحسستها بالامان. ده مهم جدا. لا بيرفكت يعني. وهي على فكره فاكر لما انا كنت بقول لك على حته ان هو الترندز او الحاجات الجديده اللي هتبقى هنشوفها هتبقى منها الحاجات اللي احنا بنتكلم فيها، ان انت في سن معين. السن ده كان زمان حتى لما كان في، ما احنا طول العمر في حروب او في مشاكل، يعني مش حاجه جديده، بس في حروب بسوشيال ميديا ده بقى حاجه جديده تماما. ده بقى اكسبيرينس جديده خالص. انت دلوقتي في حروب بتحصل
وعلى بقى سواء انت عايش هنا جنبهم بعيد عنهم، طب انت بقى في بلد مختلفة خالص، بس انت بتشوف بقى ده، بتشوف صور، بتشوف حاجات، فانت ليفل الدخول جوه الاحداث حتى في الحاجات القديمه ما كانش بنفس الطريقه دي. فعشان كده بقول لك ده في حد ذاته هيعمل نوع من انواع باترنز وحاجات جديده احنا لسه هنشوفها، وده ايوه انا بقول لك، انا مثلا واحد في حالتي، انا في خلال سنتين اضطريت بشرح لبنتي حرب وكوفيد. بالظبط. ايه ده؟ طب ادوني فرصه. بالظبط. بس بالظبط. ربنا يكون في عونك وفي عون كل الاهالي والاطفال. دكتور نورتنا بجد. واعمل لك بقى اعلان سريع يا جماعه، اللي ما عندوش حد يتكلم معاه او محتاج مساعده اسمها ايه، احترافيه مهنيه، بروفيشنال هيلب، احترافيه كويسه. مساعده احترافيه. عندكم اول دكتور اهو، دكتور مهند، ممكن من على O7 اونلاين، O7 ثيرابي الابلكيشن، او في العيادات في المعادي او في التجمع. مظبوط صح؟ مظبوط صح، لو عندك وقت يعني. بس وزي ما قلنا لكم، احنا الحلقات اللي احنا بنحضر لها ولسه بندور على ناس، فانتوا بما انكم بقيتوا جزء من عائله البودكاسترز، فانتوا ممكن تساعدونا في الكومنتس بتاعت الحلقه، او ابعتوا لنا على الدي امز في اي ابلكيشن موجوده. بنفكر عايزين نجيب حد ايكونومست او اقتصادي، رجل اقتصاد، عشان نشوف الحرب دي مأثره على العالم، الاقتصاد العالم ازاي، وازاي ضربت اقتصاد اسرائيل، وازاي مصر بتتعامل مع الموضوع اقتصاديا. وفي حلقة هتبقى عن اكتر منتجات احنا شايفين ان احنا عايزين نخلي الناس تساندها، منتجات مصرية. كتاكيتو زي الفل على فكرة، والحاجات دي تمام يعني. انت سمعت دلوقتي في اسمها ايه؟ كتاكيتو طلعت اسرائيل؟ لا الثانية سبيروسباتس. ايوه سبيروسباتس مالها دلوقتي هي اللي مكسره الدنيا. بقول لك انا بقول لخالي قال لي يا ابني سبيروسباتس دي كانت ب5 تعريف واحنا صغيرين، دي اللي احنا كنا عايشين عليها. امي اول ما قلت لها ليه تقول لي عمري ما شفت في حياتي سبيروسباتس ولا انا. لا احنا كنا ايرونيكلي بنجيبها في البيت قبل الموضوع ده، يعني ماما كانت بتجيبها لنا على طول، فيعني الترانزيشن ما كانش صعب، اللي هو ايه ده موجوده طول عمرها في الثلاجه هنزودها بس. لا انا امي لقيتها بتقول لي ابو دبانه، بقول لها ابو دبانه. ايوه هو ده. بتقول لي هي كده احنا بنقول عليها ابو دبانه، هي اللوجو بتاعهم، العلامه التجاريه بتاعتهم. ليه ما تسالنيش بقى، خلاص هنكتشف بقى من نجيب السي او بتاع سبيروسباتس. انت مطلوب في حلقه على البودكاست، حيا او حيا. سلام حبيبي. لو عايز اي حاجه حبيبي كده اتكلم معايا. ميرسي يا دكتور. شكرا. ميرسي ليك كده، انا مبسوط قوي انك كنت معاكم النهارده. هاي، أنا دكتور مهند نبيل، أخصائي طب نفسي. اتخرجت من طب عين شمس سنة 2015، واشتغلت بعدها بحوالي سنة في الطب النفسي. اشتغلت في مستشفيات، واشتغلت دلوقتي في عيادة أزوال. يعني من الحاجات التوبكس اللي انا بحب اتكلم فيها جدا التروما والتاثير اللي التروما دي بتعمله. لما بنتكلم هنا على التروما بنتكلم على التروما النفسيه، مش التروما الجسديه اللي الشخص بيتعرض لها وبتغير حياته سواء في الوقت القصير او في الوقت الطويل. من الحاجات اللي انا برضو ادتني انسايت اكتر ان انا اتكلم في موضوع زي ده، ان انا بقالي حوالي دلوقتي سنتين شغال مع لاجئين في منظمات خيريه، وده خلى انه اتعرفت على الموضوع بشكل اولا دايركت، ان انا قعدت مع ناس في المجال ده، وانا نفسي التاثير اللي ده بيأثر بيه على الناس اللي حواليهم، سواء اهاليهم، عيلتهم، الناس اللي بيشتغلوا معاهم، برضو كان فيري ريليفنت يعني. وحابب النهارده اتكلم معاكم في التوبيك ده، وخصوصا بالاحداث الصعبه جدا اللي احنا بنمر عليها في الفتره اللي احنا فيها دلوقتي.